تحية محملة بالخيرات والنعيم عليك أيا كان مكانك في هذه الدنيا الجميلة. وأهلا بيكم في الديكور الجديد. يعني انتهزت فرصة إن أنا فضيت شوية كده بتاع شوية صغيرين، قمت هوب واخدين قرار بعمل ديكور جديد إن شاء الله يكون رائع. بتاع دي شكلها غريب قوي بس عشان هندخل ناس معانا. أنا بقول إيه اللي طالع في ودني ده. أهلا بيكم في الجزء الثاني من تجارب مع الطاقة. وانا وعدكم دايما باذن الله ان كل فتره كده هنشوف تجارب ناس ناجحين. في ناس كتير بعتن لنا وناس عاملين شغل حلو، وان شاء الله هحط لكم ايميل لو اي حد تاني عنده تجارب عملها وجابت نجاحات رائعه ان شاء الله نستضيفه ويحكي. الهدف من ده رقم واحد ان احنا نحفز الناس على التطبيق، لان في ناس بياخدوا معلومات لا يطبقوها. ورقم اتنين نفتح آفاق عشان نقدر نعرف احنا ممكن نعمل ايه بهذه المعلومات الرائعة لهذا الجندي اللي انا بعتبره من اقوى جنود الله في الارض. تم الحديث عنه بقوة في هذا العصر اللي احنا فيه. يا رب يكون الديكور عجبكم. وخليني في الاول معلومة كده، ناس كتير سألوها عن موضوع الطاقة وعلاقتها بالنجاح في الحياة. الانستجرام لسه فيه مشكلة؟ خلاص، لو الانستجرام فيه مشكلة خلاص مش مشكلة. يعني حاول تصلح كده ويدخل بقى في النص، مش هقف عنه تاني. الانستجرام بس فيه مشكلة، هو اللي عطلنا وشكله لسه فيه مشكلة. فأنا هكمل واتصلحت كان بها، ما اتصلحتش هو حر الانستجرام بقى. فحتى خليني كمان هعمل حاجة عشان الناس اللي على الانستجرام نشوف ايه الحكاية معاه. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب مش طالع؟ لا. طيب احنا على الهوا دلوقتي يا شباب. انستجرام لو ما ظهرش اللايف تعالوا بقى فيسبوك او تويتر او يوتيوب. طلع خلاص؟ طيب خلاص طلع خلاص. طلع خلاص الانستجرام لو ما ظهرش اللايف طلع خلاص. المهم كده الانستجرام ان شاء الله معانا. راح تاني بيقطع. طب ليه بقى؟ طيب خلاص خليني انزله. مش عارف الانستجرام ايه حكايته، في مشكلة هو اللي عطلنا النهاردة. خليني بس انزل دي على انستجرام علشان شباب انستجرام يكون شايفها ويطلع معانا بقى. خليني انزلها كمان فيد يشوفوها على الفيد. بسم الله. تمام. طيب بعض الناس كانوا بيتكلموا عن او بيسألوا معلومات عن الطاقة وعايزين يبقوا عارفين يعني ايه هي بتخلي الانسان ينجح، ويعني ايه هي ممكن تخلي الانسان يتشافى. فخليني بس هوضح بعض المعلومات المهمة، لان الناس لانها اتعودت على التعامل مع المادة، فبعض الناس بتظن خطأ ان الطاقة زي المادة. يعني مثلا انا النهاردة لو عندي صداع فقمت واخد حباية دواء من اللي بيوقف الصداع فبيخدر اماكن معينة في الجسم، فمش بحس الصداع. هو كده مش هيلش صداع، هو بيخليك ما تحسش بيه. فبعض الناس بيفكروا ان الطاقة شغالة كده، ان انا طالما بعمل تشافي بالطاقة ان انا هقوم يلا هروح لحد يعالجني بالطاقة ويعمل لي جلسة طاقة، هيقعد معايا تك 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 كأنه عصاية سحرية تين يطلع زي الفل. فاذا انت فاهم كده فانا بقول لك انت كده واخد الطاقة من منظور ليس علميا وليس حقيقي، هتلخبط لو انت اتعاملت بيها. واللي بيفهمها بالمنظور ده هم للأسف اللي بيقعدوا يهاجموها. وهم يعني احنا عندنا قاعدة كنا زمان بناخدها في الفقه، أن الحكم على الشيء فرع من تصوره. وبالتالي هم بيتصوروا، لأن دايما أفكارهم في الاتجاه السيء للأسف أو السلبي، وتعودوا على الانتقاد والكلام السلبي، فبياخد منظور سيء وبالتالي يقوم حاكم عليه. فالتصور ده خطأ، وبالتالي اللي بيشوف المنظور ده أكيد طبعا أنا نفسي لو أنا زيك هبقى بتعامل كده وهعتبرها غلط. طب هي الطاقة بتعمل إيه؟ فأنا هشرح معلومة أساسية جدا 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 عن الطاقة. لو أنا النهاردة كنت قاعد كده وعندي حماس وقوة وأقدر أقوم دلوقتي أكسر الدنيا، أو قاعد عندي مذاكرة وحاسس بحالة الشغف والحماس والدافعية للإنجاز وعايز أقوم أكل الكتاب أكل، واحد تاني جنبي قاعد ملوش مزاج بيبص على الكتاب كده، أنا عندي امتحان، طب بعدين، طب بعد شوية. الأولاني ده طاقة أكتف،
طاقة نشيطة، طاقة حماس، طاقة تحدي. التاني طاقة خاملة هامدة راكدة، وبالتالي عنده كسل. قولي لو احنا خدنا الاتنين دول ودخلناهم على كل الأجهزة اللي الناس بتقيس بيها الحاجات المادية، هيبقى الفرق بينهم ايه؟ عايز اقولك ان هم هيبقوا الاتنين زي بعض، زي بالظبط لو واحد ميت وواحد عايش، الاتنين كجسد في المادة هم واحد، لكن في طاقة الحياة خرجت من حد. لو عضو بيتعب وبدأ طاقة الشفاء اللي فيه تقل فعمال ينشأ فيه مرض، وعضو تاني في حد تاني طاقة الشفاء فيه عالية، والاتنين أكلوا نفس الأكل الغير صحي، فده جاله مرض ده جاله تشافي. ايه اللي بينهم الاتنين؟ ايه الفرق بينهم؟ واللي عمره ما هيتمسك ماديا، الله عليك، اللي انت تصورته الآن، اللي هي اسمها الطاقة، اللي هي على فكرة جت في القرآن من 4 زوايا مختلفة. عشان ما لخبطش الدنيا شوية هاخد زاوية منهم باسم طاقة. كلمة طاقة في القرآن جاية بأحد المعاني اللي احنا ممكن نتكلم فيها في الطاقة. يعني لما أنا أقول ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، قول لي كده، لو أنا جايب 2، واحد عنده يطيق، عنده طاقة لحاجة، والتاني لا يطيق، الفرق بينهم ايه فيزيكال؟ حلو كده؟ ويمكن انا قلتها كتير وبفكر بيكم وبفكركم تاني ان كلمة طاقة هي القوة التي تحدث تأثير. فعشان كده لما كانوا بتكون يعني طاقة غير مرئية، يعني غير ملموسة، لما زمان واحد كان ماشي ومعاه عصاية فيها حديد ولقى العصاية بتمسك في الأرض وبيشدها، فلقى في قوة بتعمل تأثير وبتشد الطاقة أو بتشد الحديدة في الأرض، بدأوا يدرسوا وسموها طاقة مغناطيسية. إذن الطاقة شيء غير مرئي وليها أنواع كتير. لو أنا النهاردة جبت حركة وقعدت أعمل حركة بسرعة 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 زي الموتور، خرجت حاجة في سلك، الحاجة دي بتحرك، بتطلع نور وبتحرك عربيات وبتعمل تغييرات كتير، فأطلقوا عليها الطاقة الكهربائية رغم أنها غير متشافة. غير مرئية، حلوة غير متشافة دي، غير متشافة غير مرئية، حلو كده، يعني غير مشاهدة لو قلنا خدناها بالفصحى، يا ابو غير متشافة انت، يا ابو غير متشافة، المهم غير مشاهدة، مش متشافة. وصلت؟ خلي بالك بقى، لما انا النهاردة تبقى انت متحمس وعندك طاقة وحافزية واقول لك خبر وحش، تقوم طاقتك مطفية. الله، طب ما في طاقة عملت حاجة اهو. ولا واحد مخنوق وقمت انا قايل له كلام، وانا لاني طاقتي حلوه وطاقتي حافزيه فانا بكلمه، فالكلام خارج مني بطاقه، ففجاه تحول من انسان كسلان الى انسان متحمس. طب ما في طاقه حصلت بس غير مرئيه اهي. ده بقى بيطلق عليها الطاقه الحيويه. خلي بالك، ممكن انسان دلوقتي يكون بيفكر في حد وفجاه يشوفه او يلاقيه بيكلمه، طب ما في حاجه حصلت اهي، في حاجه غير مرئيه. ده اللي اسمه الطاقه. وصلت؟ المشكلة بقى ان الانسان منذ وجوده على الارض وهو مكتشف الموضوع ده وعمال يتكلم عنه، وما في، وركزوا معايا كده عشان دي حتة خطيرة قوي، ما في حضارة ولا ديانة ولا عقيدة الا واتكلمت عن الطاقة. يلا يا سيدي، ما في حضارة، عشان بس محدش الناس اللي بيقعدوا يتكلموا ويقعدوا بقى بيحبشوا نفس اسلوب الترهيب والتخويف، ده بوذيه، هتخش جهنم، ده نهايتك سودة، تدرس طاقه، اعوذ بالله، كفر، هتفقد دينك، بيرعبك عشان ما تفكرش. الاسلوب السيء اللي للاسف بقى ما عادش بيدخل على الناس الواعيه ولا الناس اللي بتفكر، اسلوب التخويف والرعب، اوعى تفكر. يعني في فيلم زمان كان لعادل امام تقريبا، كان تقريبا مش فاكر، كان جميل راتب وعادل امام مش فاكر، المهم ممكن تعملوا سيرش عنه، اللي هو ايه، ده ديمقراطي ده كافر، اعمل سيرش على اليوتيوب، ده ديمقراطي كافر، هيجي لك المشهد من الفيلم ده. قصته ايه؟ ان واحد كان مترشح للانتخابات وكان
بيرشح نفسه كديمقراطي، يعني الناس تبدأ تفكر وتبدأ تاخد قراراتها بديمقراطية مش ديكتاتورية. فواحد تاني صايع استغل جهل الناس، لأن ده نفس الأسلوب بتاع الشيطان. هو الشيطان واحد يلقي قاذوراته لبعض الناس في مخاخهم كده من آلاف السنين. قام نازل، جات له هذه الفكرة الشيطانية، وقام قال لهم: يا جماعة، انتوا عارفين ان الكفر دلوقتي تغير واصبح بيلبس لباس الشيك، والكفر اللي بيخرج من الدين ويدمر دينك ويدمر اسلامك بقى ديمقراطي دلوقتي، بقى اسمها ديمقراطية. انت عارف ديمقراطي يعني ايه؟ ده ديمقراطي يعني كافر، والناس اعوذ بالله والله ديمقراطي يعني كافر. فلبس لهم المعلومة النضارة السوداء، المعلومة المصيبة في العقل. يوم اي حد منهم يعدي لو سمعني بقول انا ديمقراطي، اعوذ بالله صلى الله عليه وسلم، اعوذ بالله كافر. فاوعى حد يلبسك اي نضاره. ولهذا جاء الدين عشان يعلمنا التبين، عشان ما حدش يضحك عليك ويلبسك النضاره. حلو، ده لدرجه من كتر تلبيس النضارات بيلبسوا نضارات على الاشخاص، يقعدوا يعملوا فايلات كده ان فلان ده كذاب او مدلس. يقوم اي حد لو شافه بيقول قرآن، اعوذ بالله ده يا عم ده بيقول لك قرآن بس لابس نضاره. المهم، ففي ناس لبسوا هذه النضاره وبيكذبوا وبيضحكوا وبيستغلوا عدم تبينكم، ويقول لك الطاقه دي بوذيه، الطاقه دي هندوسيه. قول له: لا يا حبيبي، ده ممكن تكون من الحضاره المصريه والحضاره الصينيه وكل الاثار، والحضاره السومريه في العراق، كل الحضارات عندهم موضوع الطاقه. حلو، يعني لو فهمنا الطاقه ككهرباء، فكل الحضارات بتستخدمها. الكافر بيستخدم الكهرباء، والمسلم بيستخدم الكهرباء، والمسيحي بيستخدم الكهرباء. فجي حد عنده نقص معلومات، لقى مثلا واحد بيعبد البقر بيستخدم الكهرباء، فرايح بالكهرباء عند البقر عشان تبارك له الكهرباء بتاعته. فقال لك: اوبا، ده الكهرباء بوذية ولا هندوسية ولا مجوسية، لو عند النار مثلا. فده اسمه يعني قلة وعي. واعرفها كده، اي حد انا بقولها كلمة سأحاسب عليها قدام ربنا يوم القيامة كمتخصص في علم النفس، ان اي حد بيلبس الطاقة باسم اي دين، يعني انها اسلامية او انها بوذية او انها هندية، اعرف انه عنده نقص في الوعي والادراك. ولكن الدين بيتكلم عن الطاقة. يعني النهاردة لما الدين بيتكلم عن الحصان او عن الجمل، يبقى جمل مسلم؟ الدين بيتكلم عن الرياح رياح معايا. طبعا كل مخلوق في الكون بيسبح لله، ده شيء تاني، حتى طاقة بتسبح لله معايا كده. ولكن انا بتكلم على الدين، التشريع. ما في الكتاب في النمل، في ذكر للنمل. لو النهارده حد في الديانة البوذية بيتكلم عن النمل، يبقى النمل بوذي؟ ايه المخ ده؟ فدول عندهم نقص في الادراك ونقص في الوعي، لان هو بيروح، لو راح لحد بوذي هتلاقيه بيستخدم الطاقة في عقيدته، لو راح لحد مسيحي هتلاقيه بيستخدم الطاقة في عقيدته، لو راح لحد هندوسي ولا مجوسي من اللي بيتعامل مع النار هتلاقيه بيستخدم الطاقة في عقيدته، لو راح الحضارة القديمة هتلاقي الفراعنة بيعملوا كده وبيعملوا كده عشان الطاقة بياخدوها من السماء، ده في عقيدتهم معايا. وبالتالي هتسمي الطاقة ايه بقى؟ شفت؟ فمهم جدا تكون متحرر من اللي بيخوفك، بتتبين كما أمرك الله سبحانه وتعالى، كما أمرك الله، عشان تبدأ تدرك هذه الكنوز اللي للأسف من لا يفهمها بيضيع. وإزاي بقى الطاقة بتعمل تشافي، وإزاي بتخلي الإنسان ينجح؟ هل هي عصاية سحرية؟ هل هي شرك بالله؟ هو النهاردة لو ركبت عربية عشان أوصل يبقى العربية شرك بالله؟ لو ركبت المايك ده عشان انت تسمعني واستعنت بهذا المايك عشان تسمعني، أتستعين بالمايك من دون الله؟ اعرف ان عقليته فيها ضحالة. يعني انا مش بتكلم على شخص معين، انا بحط لك القاعدة. زي لما من علامات المنافق انه اذا خاصم فجر، دي قاعدة، لكن اوعى تقول لحد انه منافق، ما تسقطهاش على حد. تبقى عارف ان اللي عنده السمات دي تبعد عنده احتياطي لا يكون من المنافقين. فاللي عنده سمات عدم الادراك اوعى تاخد منه معلومات عن الدين او عنده معلومات عن الحياة، لان امثال هؤلاء اللي ربنا في القرآن سماهم المكذبين يكذبوا كل شيء محدث، كل شيء جديد. خلاص؟ و
يعني لو تعرفوا زمان، لو شفتوا، لو بتقروا بس في التاريخ، الله يسامح اللي كان السبب، هتلاقي ما في حاجة جديدة دخلت العالم إلا وأمثال هؤلاء والشيطان بيحركهم من زمان بيطلعوا يكفروا. وهوب، والغريب الآلة كاتبة، آلة كاتبة عشان يرعبك منها ودخلها في الدين، بقت حرام. تليفون بتكلم حد عشان يمنعه يدخله في الدين، اي حاجه اي عايز يمنعها يخافه ملبسها لك في الدين على طول. تلاقي واحد كده ما تعرفش طلع منين يلبسها في الدين عشان يرعبك. بيستخدموا الدين لارعابك. ليه؟ لان هم قعدوك سنوات ما تدرسش الدين وبتاخد الدين منهم. فهمت هم ليه بيمنعوكم من التدبر وبيحاربوا اي حد يفكر؟ عشان يفضلوا هم اللي ماسكين هذا السلاح، سلاح الدين، يخوفك بيه لما يشاء ويقعد يديك حاجات حلوه لما يشاء. وده من اكبر الكهنوت اللي الدين الحق جه يهدمه. يعني اصلا ما فيش حاجه اسمها رجال دين، دي كذبه. لما حد يكذب عليك ويقول لك لو انت النهارده رايح دكتور تعالج هتروح للطبيب، لو انت النهارده رايح تصلح عربيتك هتروح مهندس، ده تخصص هم اللي اخترعوه. اللي اخترع العربيه، وركز معايا كويس قوي، البشري اللي اخترع عربيه عمل مدرسه يعلم الناس ازاي تصلح العربيه. اللي قاعد يكتشف الدواء والعلاج الطبي اللي يعالج امراض ويعمل ابحاث على الخلايا هو اللي بيعمل جامعات وهو اللي بيدي الشهادات. خلاص كده؟ قول لي بقى لو انا النهارده عملت جامعه باسم الدين واديت لك انا شهاده، انا مين عشان ادي شهاده اصلا؟ انا مين اديك شهاده باسم الدين؟ وصلت؟ وبالتالي لو انا النهارده الراجل بتاع العربيه ده رحت وعمل لي مشكله في العربيه هتضيع، بس حياتي مش هتروح في الاخر، عمري مش هضيع، هبقى منثوره. لكن يوم القيامه هروح في داهيه لو كنت بتابع اي حد. فالدين واجب بل فرض عين على كل انسان ان يتبين في اي معلومه تجيله واي حد بيرعبه او يخوفه. قلت لكم قبل كده، كل اللي بيستخدم التخويف او الرعب انتبه منه وكون واعي. فالطاقه بتعمل تشافي ازاي ببساطه؟ مش عارف انا ازاي بتطلع الفايل الذكر. غلطت في آية وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر، قلتها آذر، غلطة كده الذين بتطلع لي كل شوية عشان الذكر والحاجات الحلوة الجميلة قوي. المهم يمكن الثيام بيلخبط الثيام. طيب عارفين النكتة اللي بتقول واحد كان عنده مزرعة فيها جزر، كل شوية يلاقي الأرانب دخلت أكلت جزء كبير من الجزر فيتجنن، يقعد يعمل أسوار وبتاع، فيلاقي الأرانب برضه بتاخد الجزر. فعمل إيه؟ قال خلاص أنا هعمل لهم مصايد، وكل ما الأرانب تدخل هقفشهم وأقطع سنانهم، أكسر السنان، أخلع السنان. وقعد كده متربص مصايد كذا مصيدة لغاية ما مسك كل الأرانب وخلع لهم أسنانهم، وما عادش فيه ولا أرنب في المنشأة عنده أسنان. المهم يوم التاني التالت المزرعة زي الفل والجزر زي الفل، وفجأة في يوم داخل لقى الجزر نصه متاكل، اتجنن، فلقى أرنب بيجري قام هوب ماسكه من قفاه كده، فاكرين زي ما مسكت شوشو كده في فايل الذكر. قال له أموت وأعرف كلت جزر ازاي؟ قال له عملناها عصير. المهم اللي بيحصل يا غالي ان خلايانا فيها كذا نوع من الطاقة، في انواع من الطاقات اصبحت الان تقاس باجهزة علمية، والالترا ساوند وحاجات كتير بتتقاس بيها، والترددات المختلفة والاكس راي. كل تردد بيقيس حاجة معينة في العضو، وفي ترددات الى هذه اللحظة من الطاقة لم يتم اكتشاف أجهزة تقيسها. حلو كده؟ وبالتالي كلمة الطاقة الحيوية شاملة كل الترددات بما فيها اللي بيتقاس والذي لا يقاس. فالأجهزة اللي بتقيس الطاقة بتقيس حاجات معينة للاستدلال بيها على الطاقة الشاملة للخلية، أو بتقيس أعضاء معينة لمعرفة تأثير الطاقة على هذه الأعضاء. يعني لما يقيسوا مثلا ترددات كهرومغناطيسية للعضو بيقدروا يعرفوا منها الطاقة الحيوية بتاعة العضو. خلاص كده؟ واتعمل دراسات كتير على اللي بيعملوا تأمل أو اللي بيعملوا صلاة، فبيحسوا التأثير فيزيكال في الخلايا من هذه الطاقة. اللي بيحصل بقى يا غالي، وركز كويس قوي، أن كل الدين الذي جاء من عند الله جاء عشان يخليك تبقى بتستفيد من هذه الطاقة لإعادة شحن خلاياك بالحيوية والنشاط والقوة.
وبالتالي برامج الشفاء الذاتي اللي ربنا مودعها في الخلايا. عارفين الناس برضو اللي بيقعدوا يحرموا وكل حاجة، لأن معلش أنا آسف والله، مع الاحترام للأشخاص، أنا أسخر من العقلية مش من الشخص، ولم أحدد شخص بعيني اللي عنده نقص في الإدراك، اللي كل حاجة عنده حرام. أول ما يسمع كلمة تشافي ذاتي، أعوذ بالله، أشياء من عند الله، يا عم ليه بس؟ ما هو التشافي الذاتي من عند الله أصلا. أنت مخك فين؟ ما هي الخلية شافت نفسها كده بنفسها. يعني أنت يعني للأسف باسم الدين بيحشر ربنا بطريقة لا تليق. استغفر العظيم يا رب. يعني وما قدر الله حق قدره. خلاص؟ يعني لما أقول لك أنا النهارده شربت، أعوذ بالله، ما بقوة الله أصلا. هو أنا شربت ليه؟ في إيه؟ لما النهارده أشرب مية فالهضم يحصل جوه ذاتيا، ما من عند الله طبعا. في إيه؟ هو أنا عرفت الهضم بيشتغل إزاي؟ ولا ازاي بياخد المواد من الاكل ويوزعها على بقيه الخلايا؟ ما ده ذاتيا من عند الله. في ايه يعني؟ ففي شفاء ذاتي، ووضع الله امكانيه في هذه الخلايا وهذا الجسد لخلق حرفيا دواء لاي داء ايا كان. كل ما الطاقه الحيويه للخلايا بدات تقل، هذا التشافي الذاتي اللي ربنا وضعه في الخلايا بيقل. يوم لما كثرة الأكل غير الصحي والهواء غير الصحي والأفكار غير الصحية والكتم والرعب والغضب والكلام ده يزداد، كل ما تأثرت هذه الخلايا بقت أكتر، فالتشافي الذاتي اللي فيها ما يلحقش، فتبدأ الخلايا تتعب وتضمر. وإذا ضمرت هذه الخلايا بدأ ينشأ فيها المرض مع زيادة عدد الخلايا اللي ما عادش فيها الطاقة، فتبدأ هذه الطاقة تموت. ومن أهم هذه الطاقة طاقة الحياة. يعني لما حد بيقول لي مثلا أنا مش عارف أدرس طاقة، أعمل إيه؟ عارف أبسط حاجة؟ اعمل العبادة الدينية صح. لو أنت أقمت الصلاة هتشحن طاقة، لو أنت عملت استغفار هتشحن طاقة. يلا سيدي، الاستغفار أصلا بيغفر الطاقة السلبية اللي ناشئة من الذنوب اللي أنت عملتها. وقفت السيئات. طبعا في الموروث خلوا السيئات كأنها درجات، كأنها كده، عارف أنت لما تكون بتلعب جيم وتلاقي أرقام السيئات في القرآن هي أفعال، والحسنات هي أفعال وصلت تؤدي إلى تجمع حواليك هو من الطاقة، مش أرقام. يعني 10 حسنات والكلام ده. الفعل السيء هو فعل سيء له طاقة سيئة، وله طاقة في الميزان ويوضع. عارف أنت، وكل إنسان أن ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. أنا أزعم بحسب العلم الحالي، قد يتغير لو اكتشفنا حاجات تانية، إن المجال الطاقي اللي حواليك، اللي موجود حواليك، بيحفظ، لأنه مجال حافظ، بيحفظ طاقات كل ما تفعل، سواء كان فعل حسن أو فعل سيء، ذنب أو خطيئة، وصلت معصية أو فسق. كل ما تفعله بيخزن بدرجة معينة من الطاقة. هتيجي يوم القيامة بقى يا تكون منور يا تكون مضلم. النور والظلام الله عليك. يا تكون منور يا تكون مضلم. بتعمل السجود صح هتنور، فالنور هيبان في وشك. سيماهم في وجوههم من أثر السجود، مش التينيا اللي هي المرض الجلدي اللي بيطلع ده. معايا؟ ده بيحصل بسبب الناس بيخشوا في المساجد برجليهم مش نظيفة للأسف. معايا؟ فبيبقى فيها بكتيريا بتبقى هنا تعمل حاجات، وبيشوفوها يفكروا ده من كثرة من العبادة. لا، ده ممكن، مش عايز اتهمه يعني، ولكن ده المساجد اللي في بعض الدول الفقيرة اللي الناس فيها لا تهتم بالنظافة الشخصية. يعني الدول اللي فيها تنظيف للمساجد صح وبيحطوا مواد معقمة والكلام ده كله، مستحيل يطلع لهم كده. أئمة الحرم ما عندهمش الكلام ده، والناس اللي عندهم في الدول الغنية واللي بينظفوا وبيحرصوا على نظافة المساجد ما عندهمش هم الكلام ده خالص. فده أنا أقصده أن بتبان النضارة في الوجه من السجود، لأنه بينظف الطاقة وبيرجعها للأصل، طاقة الفطرة، فتلاقي نضارة بانت والجسم بقى حيوي. اهو ده يا سيدي اللي بيحصل في التشافي. مش بقى دواء اللي هعمل لك كذا تعالج، يعني معناها ان في تدريبات وعمليات تقعد تعملها. يوم اللي يحصل بقى اللي انت كنت بتعمله في الحياة بيلخبط الطاقة بتاعتك، بيتوازن، يوم تبدأ تعمله فيعدل الطاقة ويعدل التأثير بتاعها في حياتك. كذلك كمان النجاح. يعني هديك مثال بسيط جدا. ايه الفرق ما بين واحد النهاردة، واوعى تقول لي ان في حد مش عارف ايه اللي الصح
ايه الصح اللي المفروض يقوم يعمله دلوقتي بالادوات اللي في ايديه. خلي بالك، دي معلومة نفسية خطيرة، وفكر فيها بوعي. ما في مخلوق على وجه الارض النهاردة عنده مشكلة الا ومعاه الوعي اللي يقوم دلوقتي يعمله ويتطور. ولكن بتجيله طاقات سلبية تخمده، تخليه خامل، يسكن، مش بلاش يسكن، كلمة سكون كلمة إيجابية، يخمل، بيخامل، يبقى كسلان. يعني إيه الكلام ده؟ يا هتاخد وقت، أنا مستعجل، عايز حاجة سريعة، أنا عارف لو عملت كذا وكذا وكذا هتجيب لي نتائج، بس هتطول قوي. طب بعدين؟ اسمها دي أفكار سلبية بتولد طاقة بلادة، طاقة كسل. يوم بيبقى عامل كده معايا. يوم اللي يحصل بقى، تبدأ أفكار تانية أسوأ تجيله، يقوم يعملها تدهول حياته. الله الله الله، يعني إيه الكلام ده؟ يعني الطاقة اللي حوالين خلايا جسدك هي مسؤولة عن أنواع الأفكار اللي بتجيلك، وأنواع الأفكار اللي بتجيلك أنت بتقوم تعملها فتوديك في نفس درجة الطاقة اللي عندك. يعني إيه؟ لو أنت عندك طاقة سيئة، أنواع الخلايا الأفكار لا تنشأ في مخيلتك وفكرك هتبقى سيئة، هتقوم تعملها لأنها هتفكر إنها حل، هتوديك في داهية سيئة من نفس درجة الطاقة بتاعتك. وده اللي بنسميه الجذب. خلاص كده؟ ولو طاقتك إيجابية، لما يجيلك شيء سيء سترى إنه سيء لأن طاقتك بيور، وهتجيلك أفكار وإلهامات مع الحافز بتاعها، هتقوم وتتحرك تعملها، هتلاقي اليسر بيحصل. عشان كده اللي طاقته نظيفة، ركز معايا كويس قوي، اللي طاقته نظيفة يرزق من حيث لا يحتسب. بالعامية الإنجليزية بيحصل له شورت كاتس، اختصارات، عمر ما كانت في حسبانه. طاقته نظيفة فتجيله فكرة تك بتعمل كذا، يوم ربنا ييسر له حد في حتة مفاجأة تك، يوم تك يعديه 500 سلماية، تك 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 تك، تلاقي حياته بقت رائعة. اللي طاقته سيئة ايه اللي بيحصل؟ بيرسم لربنا الطريق، وبيرسم أشق الطرق، ومش غريب لو بيؤمن كما آمن معظم من في الموروث أن الأجر على قدر المشقة والتعب. فهمت؟ اللي ما حدش عارف مين اللي قالها أساسا، ولكنهم يكفروا بآيات الكتاب. يريد الله بكم اليسر، ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج، ولكن يريد ليطهركم يتم، ده علم الإكمال، نعمته عليكم ولعلكم تشكرون. ولكن هم بيعبدوا صنم جاي من الموت. نبدأ ناخد بقى دلوقتي الناس. هنبدأ بأول حد، مين؟ هايدي. يا أهلا يا هايدي، أخبارك إيه؟ ازيك، أخبارك إيه يا جميل؟ صوتك مش طالع، عرفينا الأول بنفسك، الصوت راح فين؟ هلو كده اوكي؟ أيوة يا أهلا، كده واضح، يا أهلا بيكي. اوكي هو ضعيف شوية بس واضح. اتفضلي اتفضلي. ازي حضرتك؟ الحمد لله، يا أهلا بيكي. نبذة كده سريعة عنك، عرفينا بنفسك. انا هايدي سوليمان، عايشة في ملبورن استراليا، ومصرية، بقالي هنا تقريبا 30 سنة. و جيت هنا صغيرة، وبعدين ابتديت دخلت مدرسة وبعدين جامعة، وخلصت باي ميديكال انجينيرينج، فأنا أساسا مهندسة طبية. وبعدين قعدت فترة جالي depression وانكزايتي، وبعدين بعد فترة شوية كده هو لقيت ان انا جالي كذا مرض بعدها. جالي fibromyalgia وchronic fatigue disorder، وبعدين جالي multiple sclerosis اللي هو بالعربي متصلب متعدد يعني. طب قولي لي، فترة طويلة في الفترة دي كنت عندك معلومات عن الطاقة ولا لسه ما تعرفيش عنها حاجة؟ انا معلوماتي كلها طبيه، فلانه انا باي ميديكال انجينير، فبالنسبه لي الطاقه دي عالم
جديد، غريب، طب اخاف حلو، خليني منه. اسالك، لان معظم اللي حضروا معانا في الاطباء، دايما كورس طاقه بيحضر فيه اطباء كتير وصيادله، في الاول بيبقى مصدوم لان هو واخد جانب ما خدوش خالص. كل الجانب اللي خده هو الخلايا والماده وتاثيرها، فاحنا بنتكلم في جانب روحاني، جانب طاقه مختلفه. فقولي لي اول مره درستيها حسيتي بايه؟ اول مره اسمع عنها كنت متدمره اوريدي، كنت تعبانه جدا. انا كنت ساعتها مقعده، وكنت اه. تقريبا قاعدة 5 سنين. كنت معينة بالمالتيبل سكلوسس دوت. وكنت في الفترة دي، في الوقت ده بالذات، كنت فاقدة الكلام، ما كنتش بعرف أتكلم خالص. وكان بقالي تقريبا 9 شهور ما باكلش خالص سوليدز، بس بشرب. وكنت لابسة أدلت نابي، قاعدة بالأدلت نابي برضو بقالي كذا سنة. فكنت مم. فاقدة الكنترول خالص على كل جسمي وعلى كل حاجة. وبعدين رحت المستشفى في آخر أتاك ليا في المرض. رحت المستشفى والدكاترة قالوا لي احنا هنقدر نديكي expiry date، انت قدامك 3 سنين. واو. والدكتور ساعتها قال لي انا عايزك تروحي البيت، ترتبي لي الفيونرال بتاعك، شوفي هتعملي ايه في الفيونرال، ولو عندك ورث ولا حاجة زي كده وزعيها لو عندك ولاد. طيب عشان بس وعايزك اللي كمان. ممكن يكون عنده الانجليزي، هو الدكاتره قالوا لها ان انت لازم تجهزي، ان هنديكي وقت يعني انتهاء لصلاحيه جسمك يعني للموت، ولازم تجهزي بقى عشان تجهزي بقى العزاء بتاعك والدفنه والمراسم بتاعه الدفن. كملي. وبعدين كمان قالوا لي انت لازم تحددي مين من عيلتك هيشد الكوبس. اوه. هيشد الكوبس عليا، لانه انا الاتاك اللي كانت هتيجي وراها، انا جاني في زوري. الاتاك اللي كانت هتيجي وراها كان هتيجي في الحجاب الحاجز. ولو جت في الحجاب الحاجز فقدت السيطرة على القلب وال lungs، اه. الرئة. الرئتين اه. فلو ده كان حصل هيحطوني على لايف سبورت اكويبمنت. فعايزين واللايف حد من سبورت العيله يكون هو ده اللي بياخد القرار. حد اه. من العيلة لازم هو اللي وانت يحدد، اللي لانه انا هتوكليه ياخد ساعتها القرار. هكون مم. انا اللي هكوله. فانا روحت البيت مش متخيلة يعني ايه يعني ايه يعني ازاي يعني ايه اروح البيت اقول لاولادي انا هموت كمان 3 شهور ونص، واجيب مامتي وتمضي مكاني ان هي هتشد الكوبس وحاجات زي كده، يعني ازاي يعني. وانا قبل ما امشي من المستشفى ديت ساعتها يومها، في واحده سالتني السؤال اللي خلاني يفتح قدامي المجال ده كله والحياه تتنور تاني for some reason. يعني قالت لي انت ايه اللي خلاكي تختاري المرض ده؟ الله. الله. وبعدين انا لو طبعا يعلم جوايا الناس بقى ما في عمق هذه الجمله. كملي. صح. طبعا انا ما كنتش متخيله يعني ايه، يعني هي تقول لي حاجه زي كده؟ الست ديت مفتريه، الست دي مش فاهمه يعني ايه الدنيا، ومش فاهمه يعني ايه مرض، ومش فاهمه يعني ايه ابتلاء، مش فاهمه اسمحي يعني لي، ايه لو انت تعرفيها اشكريها من قلبك، لان هي ما طبطبتش عليكي، هي ادت لك الصدمه اللي تفوقك. لان في بعض صحيح. الناس لما يلاقوا حد تعبان يقول لك يا عم طبطب عليه، اذا ما فوق هتطبطب عليه وتسيبه يموت ولا تديله خبطه تفوقه؟ كملي ما شاء الله عليك. yeah. وبعدين واشكريها لي بعد بالنيابه عني. كده اكيد اكيد. وبعدين روحت البيت وبعدين بدات يعني افكر في الكلمتين اللي حصلت دي. وبعدين السؤال اللي هي سالته لي ده ما كانش بيلح في دماغي، بس كان بيلح جوايا. يعني في حاجة جوايا كانت بتقول لي جاوبي على السؤال. لو في حاجة انتي الفطره النقيه اللي عملتيها جوه، صح. بإرادتك أو الجانب من غير الملائكي اللي جوانا. برغبتك أو من غير رغبتك، بعلم أو بغير علم، بوعي أو بغير وعي، ممكن تكوني بأي شكل من أشكال اخترتي حاجة زي كده وانتي مش عارفة. فقعدت وانا قاعدة على الكرسي وانا ما ما حدش بقى بتحركش قالك باسم الدين ده هو اللي ربنا كاتبه لك كده واصبري والكلام اللي بيتقال ده للاسف؟ انا روحت من ساعتها وانا ما رضيتش اقول لاي حد في البيت على اللي حصل اه. في المستشفى.
وما رضيتش اتكلم مع اي حد ان هم قالوا لي كده، وبالذات بناتي كانوا لسه صغيرين قوي، انه ما اقدرش اقول لبنتي عندها مثلا 12 سنه والله ماما انا هموت يا حبيبتي كمان 3 شهور ونص. ما كنت مش قادره اقول حاجه زي كده. بس انا السؤال ده فضل يعني يلح عليا كده جوايا، وحاجه جوايا كده قلبي كان بيقول لي دوري على الاجابه، في الاجابه دي فيها حاجه حلوه ليكي. فبدات وانا قاعده على الكنبه اسال جوجل، يعني يقدر الانسان يختار مرضه؟ مم. ازاي فبدأ الانسان يطلع ممكن لك بقى يختار مرضه؟ معلومات عن الناس اللي ازاي؟ بيتكلموا عن الاختيار والمشيئة والإنسان وقراراته في الحياة. الله عليك. طلع لي ناس كتير، وطلع لي حضرتك من وسطيهم الحمد لله. طبعا. أشكرك يا حاج جوجل. ربنا يوفقك يا ف... رب. طب قولي لي، أول ما عرفتي معلومات عن الطاقة إيه اللي حصل في وعيك رغم إنها مختلفة عن دراستك اللي هي كلها متعلقة بالطب أو متعلقة بالجانب الفيزيكال؟ هو انا الاول كنت يعني مخضوضه من اني بدور في المجال ده اساسا. احساسي ان انا اه، بدور في الطاقه ده كان بالنسبه لي يعني ايه، عيب، عاملة حرام، ايه مصيبة. اللي انت بتعمليه أنا ده؟ أنا على فكرة والله ده اللي ازاي حصل لي. يعني؟ أنا أصلا ثقافتي علمي، وكنت ناوي ادخل كليه علوم لولا ان اسباب معينه بعد كده حصلت. المهم ان انا اول مره عرفت الطاقه كنت اقول على اخر الزمن يا احمد تروح ده الهبل ده. بس كنت زيك واصل لمرحله ما الدنيا بايظه اما اجرب. يعني شوفي لما كنا في حياتنا وصحتنا كويسه، وده معظم الناس بيقولوا كده، يا عم ده كلام فاضي، بس لما تجيلك المصيبه تلاقي ما فيش طريق الا كده بتروح تجرب، وبتكتشف بقى انك ضيعت اه. حاجات من حياتك. كملي. ياه. فانا لما حضرتك طلعت لي يعني، وبعدين قعدت اسمعك، بعدين حسيت انه ايه ده، لا لا، ده بيقول، ده بيتكلم عن ربنا، ده يعني ازاي؟ طب هو بيقول ازاي ربنا؟ طب وازاي بيجيب منين الكلام ده؟ وازاي هو يعني ربنا موافق على الطاقة؟ يعني ربنا عارف الكلام ده؟ يعني هو ده فعلا موجود؟ طبعا بالنسبة لي كانت حاجة زي اكتشاف فظيع. وكنت خايفة ان هو يعني انا خايفه الالحد، يعني فاهم ازاي؟ فكنت اه، قلقانه من الاحساس ده قوي. طاقه بقى والالحاد وبعدين نفس السلاح بتاعهم. المهم. وبعدين انا فاكره ان انا لقيت كذا فيديو من بتوع حضرتك في اليوتيوب، اتفرجت عليهم. وبعدين وانا بتفرج لقيت انه ايه ده انا عايشه غلط، ده انا كل حاجه بعمل، ده انا طريقه تفكيري اساسا من الاساس انا يعني يعني عندي جهل فظيع من انا بفكر ازاي، وانا عايشه ازاي، وانا بشتري قيمتي من الناس، وبشتري وماشيه بامثال مامتي وجدتي وبيقولوها في الشارع في مصر وخير تعمل شر تلقى والكلام ده كله. احساسي كان انه يعني انا كنت ماشيه حياه بطريقه متخيله ان هي صح، ومتخيله انه انا في احسن حته ممكن اكون فيها. واكتشفت اني عايشه بافكار مغلوطه، جايبالي مشاعر مش صح، وجايبالي نتائج في حياتي مش صح. وبدات ابص على انه ده، لا، ده مش بس كده، ده الوعي نفسه غريب، الوعي نفسه مفيش، الوعي نفسه انا متخيله ان الحياه بتحصل لي من بره لجوه، يعني هم كأنك السبب. قطعة شطرنج. ايوه. طب بس ايوه اسالك بالظبط. سؤال، هما بيعتبروه في الموروث محرج للسيدات الجميلات. كان عمرك قد ايه لما اكتشفتي المعلومات دي؟ انك انا بتفكريني بنفسي على دلوقتي فكره. اوكي. انا دلوقتي 45 سنه، والكلام ما ده شاء حصل الله. من 5 سنين، يعني كنت من 40. 5 سنين، يعني قولي 40 سنه. طيب كملي. اه. قولي بقى لما دخلتي وتعمقتي ايه اللي بدأ يحصل كنتائج في حياتك، وعملتي ايه؟ وايه المعرقلات اللي إيه، قابلتك وانتي بتطبقي؟ أو يعني انا في الاول خالص اكتشفت انه انا ماشيه غلط. خلاص عرفنا ان انا ماشيه غلط. دلوقتي بقى انا قدامي 3 شهور، ناوي اعمل ايه؟ اه، انا ما عنديش وقت طويل. وساعتها اخدت كورس قوة الكلمة والتفكير،
حبيبي ده قلم على وشي حبيبي. كده وكده وكده. ده ولقيت تلطيش بس، نفسي كله ضرب ضرب، مفيش شتيمة. كله ضرب، كله ضرب. وبعدين بدأت أعرف إنه بدأت أعمل يعني أعمل الكورس كان بالنسبة لي يعني قوة الكلمة والتفكير كان زي الطاقة اللي فجأة فتحت قدامي، وعرفت منها إنه في نور في الناحية التانية. انتي بس الحمد قاعدة في لله. الحتة الضلمة، بس في حتة تانية منورة، روحي اقعدي فيها. اتس اوكي. بس هتاخد وقت، لانه التدريبات وانه ان انتي تغيري قناعات. وطبعا عملت جلسة يعني او جلستين في الاول مع حضرتك، و... و... وفي ساعتها انت قلت لي كملي في الطريق دوت، واعملي الكورسات، واعملي التدريبات، وانتي هتعرفي. وبعدين قعدت طبعا اتابع، وبعد كده كذا حاجة. اكتر حاجة كانت تعباني هي انه ما كنتش عارفة اشرح للناس اللي حواليا انا بعمل ايه، وما كنتش حد يتريق عارفة عليك ويقول اقول. لك ايه اللي بتقعدي تعمليه ده؟ لا، بيتريقوا وبيقولوا كل الكلام، يعني مفيش اي مشاكل. بس انا اقول للناس انا بعمل ايه ازاي، يعني انا بتغير ازاي، واقول لهم ايه، يعني انا ازاي بمشي بقى، يعني ازاي بعد 6 شهور. انت كنت قاعدة، انت بتمشي ازاي؟ وانا ايه، انا ماشيه. انا كنت باخد في الوقت اللي هو قبل الكلام ده كله، كنت باخد 16 تابلت في اليوم، وكنت بعمل سيلف انجكشن، كنت بحقن نفسي مرتين في الاسبوع. ادويه مناعه طبعا، لان كان عندي مرض مناعه. ادويه مناعه، وادويه بين كيلرز، وادويه. وانا لوحدي بطلت كل الادويه دي، وانا لوحدي عملت كل الحاجات ديت. بس اكيد طبعا ما كنتش عارفه اشرح، ما كنتش عارفه اتكلم. طيب خليني بس، عشان دي نقطة مهمة قوي قوي عايز أكد عليها هايدي، إن لأن هايدي عندها خلفية طبية فقدرت توقف. لو حد ما عندوش خلفية طبية لازم طبيبه المتخصص هو اللي يقول له موضوع الدواء يوقفه، وهو لما يكون بيطبق ويلاقي التحسن هو اللي يقول لك وقف الدواء. ممتاز، كملي. يس. آم، آه، انا عايزه بس اقول حاجه مهمه قوي قوي، هي فيصل في حياتي. انا فاكره في يوم يا دكتور كلمت حضرتك، وقلت لك انه الدكاتره قالت لي ان انا قدامي 3 شهور ونص، ودلوقتي فات اسبوعين وفاضل 3 شهور. فانت عديت الجمله دي وقلت لي وقولي لي بقى اولادك عندهم كام سنه. فانا قلت هو ما سمعش ولا ايه؟ طب استنى لما اقول له مره كمان. وبعد كده قلت لك يا دكتور في كذا كذا كذا. فانت قلت لي طب وانت بقى كنت بتشتغلي ايه وعملتي ايه، وانت كنت في البحرين بتعملي ايه، وانت كذا وانت كذا. وانا مش، طب انت ايه ما خدتش بالك ولا ايه؟ وبعدين ايه، قلتها مرة تالتة. فانا قلت لك يا دكتور معلش، هو بس حاجة انا قلتها، بس حضرتك يمكن ما خدتش بالك منها، انا قدامي 3 شهور. فانت قلت لي هم قالوا لك قدامك 3 شهور. فقلت لك ايوه. قلت لي كذابين، انت ما قدامكيش 3 شهور، انت قدامك النهارده بس، انت عندك النهارده بس. تعرفي تخلي بالك، وتعرفي تعملي كل اللي انت عايزاه بوعي كامل، و... وتعرفي تقابلي ربنا النهارده بس. و... والأدق من كده، انت ما عندكيش النهارده بس، انت عندك اللحظة دي بس. اليوم ده انا حسيت ان انا معايا مفتاح الحياة. الحمد لله، الحمد و... لله. والله وعرفت أنا يعني انه ربنا يوفقك يا رب. أنا صدقيني يا هايدي، يعني أنا أؤمن دايما إن ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. والله العظيم أنا امين. عايش في حياتي عشان أمثلة من هذه الروائع، ويا رب يعني كلنا نتقابل بيها يوم القيامة بهذه النتائج الجميلة. طب قولي لي على المستوى الشخصي وحياتك وشغلك، كان إيه النتائج اللي حققتيها وحصلت في حياتك؟ على المستوى الأول الشخصي دلوقتي انه بتمشي طبعا كويس وكل حاجة بقت رائعة الحمد لله. لا، خلاص مم. خلاص، يعني ممتاز. اكيد مفيش. لا. وطبعا الحمد وقفت كل لله. الميديسن بقالي 5 سنين، الحمد لله. وطبعا بعمل كل حاجه. الحاجه اللي كانت بالنسبه لي طبعا حاجه غريبه جدا، انه لما انا خفيت، وبعدين كان بقالي 6 شهور ما فيش دواء ولا اي حاجه، رحت للسبيشالست بتاعي علشان يعمل لي التشيك اب اللي هو كل 6 شهور ايوه. بيعمله لي ده. انا عارف ف قال لك ايه، بسمعها كتير. ايوه، فاكر صح ما جيت لك. قال لي انت
عمل لي كل التيست وكل حاجه، وبعدين قال لي انا عندي ليكي خبر جميل قوي. قلت له ايه؟ قال لي الكوباكسون، الدواء اللي انا كنت باخده ساعتها، ده بيشتغل حلو جدا اكنك ما عنديش كيش اي سيمبتومز. فانا قلت له على فكره انا موقفه الميديسن بقالي 6 شهور، وما عنديش اي سيمبتومز بقالي 6 شهور، ومفيش اي حاجه، انا تشافيت وتعافيت تماما. فهو ما كانش متخيل ومش مصدقني. وبعدين بص، فتح الباب وبص بره، ما لقاش حد موصلني. قال لي انت جايه هنا لوحدك؟ اه. يعني انت سوقتي لغايه انا هنا؟ انا ه... انا عايز اقول لك ان في دكاتره كتير في العالم العربي جم حضروا الكورس بسبب الناس اللي كانوا بيعالجوهم. الحمد لله. تمام. على المستوى الشخصي بقى اديني كده اخبار عن النجاحات التانية اللي عملتيها في حياتك. انا بعد ما خلصت وبقيت كويسه وكده هوت، قلت يعني انا يعني عايزة استعمل، انا بحب جدا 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 الطب، وبحب العلم بتاع ال الميديسن والتشافي والكده هو. فقلت ايه، انا طالما يعني عندي الباك جراوند ده وبحب ده، انا هروح اذاكر حاجة هتقاد للبورتفوليو بتاعي دوت. فقلت هعمل ايه؟ رحت ذاكرت سايكوسوماتيك ميديسن، حلو. فذاكرت عشان ابقى اخصائيه طب نفسي جسمي. وعملت كمان حاجه اسمها كاديكوريكال ميديسن مع دكتور احمد الدملاوي، حضرتك طبعا تعرفه. ممتاز. اه. و فبعمل دوت، ودلوقتي بشتغل as a life coach، وبعمل psychosomatic healing، وبعمل فكل يوم بشوف amazing beautiful people، بساعدهم ان هم يتشافوا يتعافوا، وينسوا المرض ده خالص ويقلعوه زي ما اي حد ممكن يقلع ربنا يوفقك يا رب دايما، ومن نجاح لنجاح دايما يا هايدي، وان شاء الله تستمتعي شكرا يا دكتور. وتتنعمي بهذا التشافي، وتتذكري دائما لئن شكرتم لأزيدنكم. اكيد والشكر اكيد، فعل، شكرا يا دكتور. كلما استفاد الناس وأنفقتي عليهم نفع بالصحة، وهذا هو الشكر الحقيقي عمليا، كل ما خدتي تبعاتها أعلى وأعلى إن شاء الله. امين شكرا يا امين، جميل. شكرا يا والتوقيت عندك دكتور. الساعة كام دلوقتي ربنا في يخليك. استراليا؟ تقريبا 12 اه بالليل. والله سهرناكي بقى، معلش. ربنا يوفقك لا يا ولا رب، يهمك، وكل عام انا في غاية الناس السعادة اللي ولا فاطرين بقى واحنا يهمك. لسه صايمين وجعانين. ماشي ماشي. ماشي يا جميل، ربنا يوفقك يا رب. شكرا ميرسي يا جزيلا. دكتور، ربنا يخليك، العفو العفو، شكرا مع الف ربنا سلامة. يخليك. العفو، مع السلامة. آه عايز اقول لكم، لان ده حصل لي على فكرة، ودي فعلا سبحان الله اتكلمت عنها في فايل التزكية، ان البني ادم ربنا بيبعت له رسول، وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. رسول يجي لك يديك معلومة، رسول يجي لك في فيديو تشوفه، رسول يجي لك بحاجات يلا قوم جربها، وربنا أمرنا بالتبين. فاللي ما بياخدش بالمعلومات اللي جات له من الرسول ويتبين ويبدأ يتطور ويتزكى بالمعلومات، هيبدأ يشد لحياته أحداث تقفل الدنيا. عارفين ان كل ما هو مكتوب، ليه في آية في القرآن بتقول قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا؟ هي غريبة، ليه قال لنا ما قالش علينا؟ لأن كل ما هو مكتوب مما نراه بعقلنا البشري المحدود، سيء أو إيجابي، هو عند ربنا خير لينا. يعني الكون كله مخلوق خير لينا بجانبيه السيء والحسن. فاللي خد الجانب الإيجابي وبدأ يتبع المعلومات ويطبق في ساعة الرخاء وساعة الصفاء، بيتطور ويتزكى. اللي ما خدش كده هيجيله أشياء سيئة تضغطه إنه يروح يجرب ويتبين. زي ما انتوا عارفين، معلومة بقولها خطيرة جدا لبعض الناس، مثلا لما يكون قدامه معلومة يقول لك ايه، اصل والله ما عنديش وقت. زي بعض الناس مثلا فايل الذكر اللي نزلته من حوالي يومين، ياه 4 ساعات، ما تختصر، مختصر مفيد. مع انه هو لو تعب وجاله امراض ممكن يقعد له في السرير شهور، فهو بس مكسل 4 ساعات يحضرهم، ولا اسبوع ولا 2 يتدرب فيهم، ممكن يقعد شهور في السرير تعبان. او ممكن لما يدخل غرفة الانعاش او العمليات بيلاقي وقت وبيخلق الدنيا وبيوقف كل حاجة في حياته. فاحنا تعودنا
بسبب منهج بعيدا عن او منهج التخويف، ازاي نخلق وقت عند المصايب وعند الكوارث وعند الحوادث، لكن ما بنعرفش نخلق هذا الوقت للنعيم وللتطور وللوفرة. مين تاني بعد كده؟ ها الأستاذة إيه؟ ألف مش عايز أقول اسمها إيه؟ طيب إيه قدامها دقيقة. طيب ماشي. خليني كمان هوضح معلومة مهمة قوي في الحتة دي، إن عشان برضو يكون كلامي دقيق. الطاقة إيه الفرق بينها وبين الدواء؟ الدواء أنت لما بتاخده خلاص كده ده مادة فعالة وقاعد ما بتعملش حاجة وهو اللي بيقوم يشتغل خلاص، فالطبيب بيوصف لك الدواء وانت بتقوم حاطه في بقك، هو بيقوم يعمل باللازم، ففي كل المواد اللي الأطباء بحثوا فيها وبتعمل شغلها داخل الجسد. الطاقة بقى العكس يا جميل. الطاقة لو انت ما اشتغلتش زي قلتها، لازم انت اللي تشتغل، لازم انت اللي تكون واعي وبتنظف. عارف ليه؟ يعني عارف ان الدواء اللي بيتاخد ده لو انت اصلا طاقتك سيئة ومخنوق وحالتك النفسية سيئة مش هيجيب نتيجة. عشان كده لازم لما يكون حد عنده مرض خطير بيقول لك حد يقعد معاه يظبط له الحالة النفسية او يظبط له الطاقة. لما الحالة النفسية تتظبط الطاقة الحيوية بتعلى، فطاقة الشفاء بتعلى. فهمت اللي هم بيسموها الحالة النفسية؟ فهمت اقصد ايه؟ لكن لو هو طاقته سيئة وعمال يفكر في الاشياء السيئة وبيشحن طاقته طاقة جحيم، حتى الدواء ما بيجيبش نتيجة. وصلت؟ عشان كده مهم تكون فاهم ان الاشياء السيئة اللي بتحصل في جسدك او بتحصل في علاقاتك او بتحصل في شغلك او في رزقك او في الوسط المحيط بيك، هي جاية تقولك الحتة دي انت بتعمل حاجة بتلوث الطاقة فوق وإلا. بس خلي بالك بقى، هي بتيجي الأول خفيفة وتقعد تزداد وتزداد. يسلكه عذابا صعدا ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأعلى أو الأكبر. لا يهربت من دماغي بس لعلهم يتذكروا. هجيبها بسرعة عشان دي مهمة قوي. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان الآية دي من أهم الآيات اللي عملت لي طفرة في حياتي، وهو حد يكذب عليك في الموروث ويلبسها لك في حاجة تانية خالص فيها تعابين. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى، بيكلمنا كلنا، دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. يعني ربنا بيقول لنا إنه هيذيقنا من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلك ترجع. جالك عذاب أدنى ما رجعتش، هيجي لك عذاب أعلى سنة ما رجعتش، هيجي لك الأكبر بعد كده، وأنت اللي اخترت. فانتبه الله يهديك، وتابع برنامج روائع يوم القيامة عشان العذاب الأكبر ده وحاجات تانية متسلسلة فيها معلومات خطيرة جدا. الحلقات اللي جاية سقف الخطوط الحمراء عمال يعلى والنسف هيشتغل بأقوى ما تتخيل. آخر حلقات البرنامج 33 دقيقة. يعني احنا هو 4 محاور زي ما قلنا، احنا حاليا في الغالب في المحور الثاني، لسه المحور الثالث والرابع. المحور الرابع كله عملي، وتعمل ايه بجد في 19 خطوة عملية ازاي تتحرك بيها عشان تعيش الروائع بجد. يلا ناخد مسز اي استاذتنا العظيمة اي. اهلا دكتور. هلا بيكي والله، اخبارك ايه؟ هلا فيك. الحمد لله تمام. اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، انا وايد مرتبطه. انا احييكي ومقدر ان انت عايزه تفيدي الناس، بس مقدر ان انت عايزه تحافظي على الخصوصيه، فانا حافظنا عليها. والاول عرفينا بنفسك كده معلومات عنك، واحكي لي كده ايه تجربتك مع الطاقه. انا من الكويت. اول شيء يعني انا صراحه ناويه ان اطلع حق الناس واكلمهم عن الموضوع بنيه النفع مثل ما انت علمتنا دكتور. اول ما بديت طبعا انا بعكس اخت هايدي اللي تو طلعت، هي مشكلتها كانت جسديه، انا مشكلتي كانت نفسيه بحته. يعني قبل سنوات طويله حصلت لي حادثه بحياتي،
للخصوصية على المستوى الشخصي أنا أول شيء راح أتكلم، ما أقدر أذكر تفاصيلها، وإن شاء الله أوعدكم إيه يوم أتكلم عنها بكل التفاصيل لما أكون يعني قادرة أفصح عن الموضوع. عموما المشكلة هذه سببت لي أزمة نفسية لمدة مو 5 سنين، أكثر من 5 7 8 سنين. أنا كنت أدور في حلقة مفرغة، يعني تعذبت نفسيا بشكل أنتم ما تتخيلونه. فوصلت مرحلة أدعي أبكي أطلب، ماكو يعني ما أموري ما قاعدة تتحرك، بس دايما في صوت بداخلي يقول لي لا، في حل، في حل، صبري، في حل. وظليت متمسكة أني أحل هذه المشكلة. دخلت يوتيوب، هايدي جوجل أنا يوتيوب، كتبت لماذا لا يستجاب الدعاء، فطلعت لي فيديوهات وايد وايد وايد، بعضها كان يقنعني وبعضها لا. لما طلع لي طبعا دكتورنا الغالي أحمد، فظليت أتابع. يعني أذكر يومها سهرت للساعة 9 الصبح فيديو ورا فيديو، أحس كأني كنت قاعدة أدور شيء ضايع مني ولقيته. ويعني سجلت، أول ما سجلت بدورة قوة الكلمة والتفكير، طبعا هذه البداية حبيبتي، بحبها الدورة دي. ايه شاركت، ولأني بحب خير الناس، أحب الناس يشاركوني، فشاركت ماما وصديقتي المقربة والدنيا كلها، وقمنا نتناقش. فكان كل فايل بصراحة الدكتور ما كنت أنصدم، كان كل فايل تتكلم فيه كنت يعني أضحك وأستانس إنه هو نفس اللي بمخي، نفس اللي بتفكيري. تحسي إنها أيوة أنا حاسة بكده، دي الفطرة أيوة السوية. الله عليكي. بالضبط. فأول مرة قابلتك قلت لك دكتور كذي كان، قلت لي هذه الفطرة، هذه هي الفطرة اللي أنت عرفتها. فصراحة طبقت تمارين قوة الكلمة والتفكير، تحركت الأمور. يعني شفت لما تكون بتحرك الشيء ثقيل من مسافة متر، شيء بسيط تحركت معي الأمور، يعني شيء لا يذكر. فحسيت في شيء ناقص، ظليت أدور بسرعة. حزتها بعد سنة بالضبط طلعت دورة الطاقة الحيوية. فكان عندي مشكلة ثانية في البيت ما تتخيل، يعني غير المشكلة اللي صار لها سنين. فأصريت على ماما، قلت لها صدقيني أنا حاسة هذه الدورة قفزة، خلينا نسافر، خلينا ناخذها. وفعلا سافرنا، خذيناها. في البداية يعني أنا على فكرة أحب أقول حق الناس أن أنا عدتها 3 مرات كنت كل سنة أحضرها. وكانت الدكتورة رندا تقول لي خلاص يعني أنت سجل، أقول لها لا أنا حابة الدورة هذه. كنت كل سنة أنا كنت يا بنتي خلاص ما أنت حضرتيها قبل كده، طبقي. لا يعني بصراحة أقول حق الناس، أول نقطة أنا معاكم وحاسة فيكم. أول ما تأخذون الدورة اللي خذوها أونلاين، أنا عندي حاليا دكتور 2 من صديقاتي مسجلين فيها أونلاين وتشجعوا عقب ما شافوا الدكتور. تذكر لما قلت مرة خلوا الناس تشوف التغيير اللي في حياتكم وتيجي تسألكم أنتوا شو سويتوا. صح. هذا بالضبط اللي صار معي. عندما تسأل عن النعيم، الحين راح عندما تسأل عن النعيم، الله عليك. فسألوني، وبصراحة اللي كان يسألني كنت أقول لا. وعندي صديقات لا للحين في قوة الكلمة والتفكير، وفي صديقات بكارما العلاقات، يعني وزعت عليهم فيوم يكلموني كل واحدة تقول لها أنت أخذي هالدورة، أنت أخذي هالدورة، يعني كذي. طيب هل استفدتي من الموضوع الطاقة يعني بس في موضوع المشاعر النفسية، ولا في حاجة تانية استفدتي منها فيها؟ الحين أقول لك أنا أول ما حضرتها أول مرة بصراحة للأمانة ما طبقت. وأنت كنت تقول لا تطبقون وتحط، ما تطبقوش وتحطوا في الكبت في الدولاب. بالفعل صراحة ما التزمت بالتطبيق. فرحت عدتها في السنة اللي وراها. في السنة اللي وراها التزمت في التطبيق 2 شهر متواصلين. وأذكر دخل علينا رمضان، يعني تنظيف الشاكرات، كل الشاكرات كنت ملتزمة فيه لمدة 2 شهر متواصلين. الله عليك. دكتور أحمد أنت قلت لي كلمة، قلت لي أنت مخلوق والآخر مخلوق، والسلوك اللي بينكم مخلوق ثالث. أنا كانت العلاقات عندي بايظة والدنيا معفوسة والدنيا ما تتخيلون، يعني قلت خلاص متسكرة من كل النواحي، مستحيل. كانوا كل الناس يقولوا لي تركي هذا الموضوع، خلاص مو لك انسي. أقول لهم لا، أنا عايز أقول بس معلومة كده للناس، إن الموضوع كان يعني مهما تتخيلوا في مشاكل العلاقات هو أكبر من اللي هيجي في خيالك، بس ما ينفعش يتحكي دلوقتي. صح. فسبحان الله التزمت بالتطبيق
لمدة شهرين أنا حاسة فيكم إن أنتوا أول ما تطبقون راح تحسون بثقل، راح تحسون بكسل. صدقوني والله العظيم، وإحنا في رمضان وأنا صايمة، طبقوا وراح تتعجبون من اللي راح يصير في أي موضوع. فالتزمت في التطبيق، الأمور بدت يعني تتبطل. وصراحة التطبيق خلاني أنتقل من مكان سكن لمكان سكن ثاني. الله يعني عليك. حرك لي الدنيا، حرك لي الدنيا، حرك لي الطاقة. علاقاتي فجأة صارت زينة. الناس اللي كانوا عداوات معاي ومسببين لي أزمة، ردت العلاقة معاهم كأن شيئا لم يكن، كأن السنين الطويلة اللي مرت. والله ادفع العظيم بالتي يا هي دكتور أحسن. أكثر من الله 9 عليك. سنوات بالضبط. فيعني ضبطت الدنيا شوي شوي. ما أقول لكم ما يعني كانت الدنيا وردية 100%، لا، كان في شوية أمور، بس مع التطبيق، مع الالتزام، الاستغفار، تمرين الاستغفار شيء مو عادي. عموما بعد 1.5 سنة من التطبيق، شوفوا أنا قعدت أكثر من 9 سنوات أدور حوالين نفسي، بس لما طبقت ووثقت وآمنت اليقين، كنت أحس الله وملائكته معي في كل لحظة. خلال 1.5 سنة تحقق اللي أبيه أروع مما أتخيل. يا رب يجي يوم اللي ينفع تحكي. أنا عايزة أقول بس أنا ساكت. والله يعني أروع مما أتخيل وأفضل مما أتخيل. ولما تحقق هم في أشياء كانت تعكر لي الموضوع. وكنت يعني دكتور ما يخالف اسمح لي، أنا يعني كنت أنطر الفرصة اللي أشكرك فيها. دكتور أحمد كان يعني معاي متواصل، لأني كنت هم أروح يعني أخذ عنده استشارات كذي. وعلى فكرة دكتور أحمد أبعد ما يكون عن المادية. أنا دكتور أحمد عطاني أكثر مما أنا كنت أنطر هاليوم اللي أطلع أتكلم. والله العظيم دكتور ربنا يخليك يا رب. يعني لي والأسرتي والعائلتي عطى يعني معطاء بشكل ما أقدر أوصفه صراحة. فتح وبنصرة وبعزة وبفرحة وبشيء ما كنت أتخيله. يعني حسيت هو الله. يعني لما الواحد يمشي على الطريق الصح. أنا لأني لما كتبت لماذا لا يستجاب الدعاء، كنت خلاص دكتور يعني كان قدامي يا طريق أدش اكتئاب وأعتزل الناس، يا أنا أشد على نفسي وأحاول بعد أمشي لقدام. هذا على المستوى الشخصي. أنا بقول لك على المستوى الصحي. على المستوى الصحي كان عندي بداية خلل في الغدة الدرقية، وسويت تحليل وقال لي الدكتور لازم تاخذين حبوب تضبط الغدة مدى الحياة. قلت له انطر علي شوي. كنت أنا حزتها أطبق دورة الطاقة الحيوية التمارين. قلت له انطر علي شوي دكتور. بعد 6 شهور عدت التحليل، الدكتور مبهور يقول لي أنت شنو سويتي؟ قلت له بصراحة هو كيت الموضوع. طلع الدكتور كان يدرس في روسيا. أيوة كان يقول لي احنا مر علينا أبو الطاقة هناك في روسيا. قال لي بالمناسبة عايز أقول معلومة خطيرة للي عايز يتعمق أكتر. أعلى دولة في العالم النهاردة عندها أبحاث عن الطاقة وأبحاث مذهلة لم تخرج لسه بعد العلن هي روسيا. واو. فقال لي احنا في روسيا درسنا نفس هذا الموضوع، بس أنا نسيته. بس أنتي أذهلتيني من الناحية الصحية. الحمد لله ربي لك الحمد، ما عندي أي مشاكل صحية الحمد لله. ويعني بشرتي صارت أحسن للبنات اللي يبون الجمال. بشرتي صارت أحلى. أيوة حلوة الحتة دي عجبتني. والله العظيم نفس اللي بيحبه. إيه الجمال يعني البشرة، لمعة العين، لمعة الشعر. الناس يسألوني أنت شو مسوية؟ اللي ينفع أقول الحيوية دبت في خلاياكي. الله عليك، ضغط الحياة. اي والله. بالنسبة حق ماما كان عندها صداع نصفي شقيقة مزمن. كان عندها ألم في الأذن مو عادي. ألم مو عادي. ماما كان عندها ألم في الأذن، وكل ما تفحص وين ما نروح يقولوا لها ما في شيء، اذنك ما فيها شيء. طبعا ماما تفوقت علي ما شاء الله، صار لها 2 سنين. انا عايز اقول لك كنت والدتها بتناقش معاهم، والدتها كانت بتطبق احسن ولا شايفه منطق تقومي يلا واشمعنى ماما انا؟ طب انا يلا. ايوه. انا واحده من صديقاتي ان شاء الله تكون حاضره اللايف، شيوخه، لما قعدت مع ماما وكلمتها على الموضوع قالت انا غرت من ماما، انا بسجل اونلاين وبطبق عشان انافس ماما في الموضوع. ماما الحين صار لها 2 سنين تطبق تمرين النور. تمرين النور الحين ماما صارت تسويه بالشهر مرة. غير ان الصداع النصفي اختفى، غير ان ألم الأذن تلاشى نهائيا. في نقطة ثانية، ماما صار شكلها أصغر ب20 سنة. ماما بقت شباب والله العظيم. يعني لولا الملامة كنت قعدت اعكسها، بس ما علينا.
دكتور. فكل الناس تسألها إن أنت ضعفانة، أنت صغرانة، أنت محلوة. فعلا فعلا واقع. وإذا في ناس راح يعرفوني من صوتي راح يدرون ويعرفون أمي وشايفينها. هذا على المستوى الصحي. أما على المستوى المالي، إيه دكتور، وتمرين التشافي أنا كنت أسويه بعد من دورة الطاقة الحيوية. في تمرين اسمه التشافي كنت أسويه حق الغدة، والحمد لله بعد 6 شهور يعني انتظمت وما احتجت علاج. على المستوى المالي أنا عندي مشروع صغير أونلاين. لما بديت أطبق، تذكر دكتور لما شفتك في دبي وقلت لك أنا نويت في يوم أطلع مبلغ 3000 دينار، وطلعت 3000 دينار. حتى أنت انبهرت من المبيعات. يعني كان مع تطبيق يعني زيادة في الأرباح. وليها بالدولار عشان يعرفوا القيمة قد ايه. 3000 دينار بكام دولار؟ 10,000 دولار. 10,000 دولار بيوم واحد. كان شيء يعني هذا وقت التطبيق طبعا. ريال او درهم. ممتاز تمام. إيه الحمد لله. فيعني كانوا حتى الزباين لما اتعامل معهم واشوفهم كانوا يقولوا لي هالجملة: انت فيك شيء تنحبين، احنا حبيناك، احنا بنشتري منك من اسلوبك، انت طريقة تعاملك غير. سبحان الله كل الفايبس مالتي تغيرت دكتور. ايه تغيرت. هذا بالنسبه على الحق يعني صار في رزق، في بركه. على مستوى العلاقات، كان عندي علاقات وانت تدري كان فيها عداوات يعني تحتها مليون خط. عداوات، ده كان فيها صارت ضرب. يلا ما علينا. اسكت يا احمد. انا ادري دكتور انت ودك تفلص. فكانت انقلبت المحبه سبحان الله. واللي ما انقلبت المحبه عشان لا يقولون قاعده ابالغ، صار في جاب. صار أنا في عالم وهم بعالم آخر. خلاص يعني ما في الأذية وقفت. أنا أقول هذه الدورة أنا أسميها من أحب الدورات القلبي. أنت إذا تحب قوة كل والتفكير، أنا أحب الطاقة الحيوية. كنت قد التحدي ما كناش عايشين قبل كده. أيوة حمادة تاني خالص. أنا أسميها السحر الحلال. السحر الحلال. منهج حياة. تنصحي ايه باللي خدها وقاعد متكاسل بقى وما بيطبقش ومستني حد يشده؟ انت عندك كنز. انا ما اقول لكم انا الحين قاعد اطبق في رمضان هذا، بس هم ان اتكاسل. يعني انا ما اقول، احنا بشر بالنهايه، عادي لا تزعلون من نفسكم. صح. طبقوا عندكم عجايب، صندوق مليان اشياء حلوه للحين ما بطلتوه. حرام. اليسر يعني البركه يعني كل شيء ممكن. طب اقول لك حاجه جت في دماغي دلوقتي. قولي لي الوعي بتاعك لما بتيجي تقري حاجه او تسمعي معلومات اخباره ايه؟ غير. انا وصلت مرحله ان من كثر ما البصيره عندي تبطلت، يعني قام حتى لما احد يسالني سؤال اجاوب وانا ما عارفه الاجابه. يعني مثلا هذه المنطقه وين، اقول اسم المنطقه صح من كثر ما البصيره يعني. ده اسمه الالهام. ممتاز. ايه يعني المعلومات اللي ما يعرفش روائعها هيبقى قاعد نعم ازاي الكلام ده. انت قلت دكتور، قلت ده اسمه العلم اللدني. وراح تشوفون دكتور. بالنسبه حق الصلاه، يعني احنا في بالدوره ناخذ تطبيق حق الصلاه. جزء زي نفهم الصلاه عن طريق الطاقه يعني. بخشوع، اتصال تام. يعني انا علاقتي مع الله تغيرت. قمت كل شيء اسويه انوي لله. يعني هو الله، عرفت الله حق معرفته. يعني والله العظيم ذاك اليوم انا قاعده ادعي. ما شاء الله. للاسف بالضبط ناس بالضبط. يعني دكتور انا بقول لك شغله، ذاك اليوم انا قاعده اصلي في رمضان وقاعده ادعي. جيت ابي اطلب يعني استحيت اطلب. قمت اشكر واحمد وامتن بس اشكر الله على كل شيء حلو بحياتي. والدكتور في شغله، موضوع العين والحسد بالمجتمع مالنا. العين والحسد تكسر هذا المفهوم عندي نهائي. صار عندي انما بنعمه ربك فحدث. قمت اظهر النعمه واسوي تمرين الحمايه. اللي ما اخذ الدوره ما راح يعرفه، اللي هو مال التحصين. اخذوها وراح. لا انت بتعملي تسويق عسل. لا يعني جد لانه حرام. يعني تمرين الحمايه اللي يسويه، وهو طبعا في المعوذات عشان ما حد بس يعني يقول لنا شيء يعني من الكلام اللي انت قلته بالساح. هو في المعوذات بس بطريقه يعني اقوى. فاسوي الحمايه واتحدى مثل ما انت كنت تسوي. انت قلت لنا بالدوره، انا كنت اتحدى. وفعلا انما بنعمه ربك فحدث. وقمت اوري الناس النعم اللي عندي. اوري النعم مو بطريقه التظاهر بس، هذا فضل الله علي. وقامت تزيد.
قامت تزيد. الحمد لله. يعني الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الحمد بالنسبة لله. حق دكتور، في شغلة بس أخيرة أبي أقولها، إن اتفضلي. أنت لما تعرف الله حق معرفته راح تآنس قربه، صح، وراح تكون هتعيش غني بالله الأنس عن وهتودع العالمين. حالة التعلق وحالة الشح ونفسي حد يحبني والكلام اللي انتوا عارفينه ده. بالضبط بالضبط. الله أنا عليك. حتى علاقتي يعني مع زوجي يعني تغيرت. يعني صار أي شيء أنا أفكر فيه. إلا قولي لي صحيح، هو لما هو حضر يسوي. ايه أخباره مع الطاقة؟ ينفع ولا؟ لا هو طبق. لا ما ينفعش. طيب خليني عليها أنا بس. ماشي دلوقتي اوكي أنا تعمل دكتور. أنا ماشي. طيب كمل. فالدكتور يعني التعلق انفج. الامور كلها اللي ابيها قاعده تصير لي، لانه لما انت تطبق وتنظف، عين اللي تقول عين، اللي تقول سحر، اللي تقول حسد، كل هذا راح يطلع منك. هو مثل الرقيه بس بمنظور جديد. انتم جربوا بالوعي بنفسكم الحق. وحكموا. الحمد لله. بالضبط. وغير كذي انت تعالج نفسك بنفسك. انا قام اي شيء يصير فيني على طول اسوي تمرين التشافي، على طول اسوي الاستغفار. تمرين الاستغفار. يعني انا اخر مره كلمتك قلت لي خلاص سويه في السياره وانت تسوقين السياره، سوي تمرين الاستغفار. فيعني سبحان الله بسرعه الامور قامت تصير احسن. انا اخر مرتين مرضت فيهم الحمد لله الحمد لله يا رب ما خذيت ادويه. يعني خذيت بس عسل وفيتامين سي اقصى حد، مسكنات ما اتعامل معاها. فناطركم شيء وايد كبير. اللي يبي صدق فعلا يغير حياته، وانا تألمت وايد، تعبت، يلا قررت اني اخذي هالخطوه. لا توصلون مرحلتي. دام الامور زينه عندكم اخذوها المرحله الاحسن. وشكرا دكتور على كل شيء. ويفتح بك ولك على الدوام ان شاء الله. واستنى لي في امين. ده اكتر امين وان شاء الله قريبا صوت وصوره. ان شاء الله باذن الله. بالتفاصيل المملة. ان شاء الله. شكرا لك. باذن الله. ممتنه لك. ربنا يوفقك يا رب. ممتنه لك. مع السلامه. شكرا لك. مع السلامه. مع السلامه. خليني اقول معلومه مهمه قوي، ولو في حد بيتابعنا من الاحبه الاطباء او الصيادله بالذات، وانا قلتها كذا مره، أنا عارف، وأنا كنت في يوم من الأيام دراستي علمية، ومقدر لما يكون إنسان دراسته علمية ومبني على 1+1=2 بالجزء المنظور المادي ده، بيبقى موضوع فهم الطاقة عليه صعب أو مختلف أو غريب. نصيحة مني، مش عايز أقولك الأطباء اللي حضروا معانا وخدوا الكورس حصل طفرات في شغلهم قد إيه، وبقى عندهم شغل فوق ما تتخيل. وخصوصا بعض الناس اللي كانوا واخدين تخصصات دقيقة جدا في الأمراض المناعية والأمراض المتعلقة بحاجات متعلقة في الأعصاب والكلام ده، بيحصل طفرات عندهم. وحاليا في أكثر من رسائل كبيرة جدا دكتوراه بتتعمل في العالم العربي وبتتعمل بره لأطباء حضروا وبدأوا يضيفوها ويدخلوها في تخصصاتهم. صدقني بعد فترة هيبقى العالم كله بيتكلم عن الطاقة، وتحس انك تأخرت عن الركب لما معلومات جات لك وانت منعت نفسك تعرفها بمعلومات مكذوبة او بظن سيء او باكاذيب بعض الناس بينزلها على الانترنت، او بعض الناس اللي بياخدوا جزء سيء من حضارات وناس بيعملوا حاجات متخلفة. خلي بالك، المهاجمين لأي دين او لأي عقيدة بيدخل ياخد لقطة كده لحاجات غلط عشان يطلع يشوه المعلومات الدينية. يعني احنا عندنا في الدين الإسلامي بعض التيارات ممكن تكون بتعمل مصايب، حاجات كفر بين، تخيل باسم الإسلام. يوم واحد واخد النضارة وعامل زوم عليها ومطلع هم دول المسلمين، هم نفس الناس اللي بيحاربوا الطاقة بيعملوا نفس الكلام الفاضي العبيط ده. يجيبوا حاجة هبلة بيعملوها جماعات ما تعرفش جايين منين، يقول لك هذه الطاقة اهو ده الكذا. طيب قوم قايل لهم ما تحكمش على الإسلام من المسلمين، تحكمش على الطاقة من الطاقين. طيب عندنا مين تاني؟ نص دقيقة. خليني أقول أنا يمكن الفايلات اللي زي كده أو قصص النجاح، وعندنا قصص نجاح، ممكن نحط الإيميل صحيح دلوقتي؟ في بعض الناس بعتوا لنا يا جماعة احنا عندنا قصص كتير طبقنا وعايزين نطلع نحكيها ونقولها، فاللي عنده قصة نجاح رائعة مع تطبيق الدورات المختلفة والطاقة تحديدا يبدأ يبعتها لنا على الإيميل ده، وإن شاء الله هننتقي أشخاص يعني عندهم قصص نجاح رائعة
ونطلع معاهم باذن الله الفترات الجايه. انا كل فتره بطلع كده عشان احفز واللي طبق واللي بيتكاسل واللي عنده اي معلومات او عنده اي حاجه مكسل فيها يبدا يشد حيله، وحتى اللي ما خدش دورات المجاني هيقفز بيك درجات عليا. اتحفز، طبق. انا يمكن خليني اقول لكم معلومه انا واخدها عهد بيني وبين ربي سبحانه وتعالى، ان انا في يوم من الايام كنت في ضوائق ماديه وازمات طاحنه صحيه وصعوبات وديون بل وقضايا واحكام بالسجن. يعني انا في يوم من الايام كان عندي 6 قضايا، كل قضيه ب3 سنين سجن. حلو. والحمد لله كنت واخد عهد على ربي ان انا لما فهمت ان ده جاي من عند ربنا ابتلاء لاني غيرت ما في نفسي فتغير ما حولي، لما فهمت ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما انفسهم، وان لازم اقوم واسعى ما كسلش، ولازم اذا كنت احب انفق لكي انال البر، لان دي من اخطر معلومات الحياه، لن تنالوا البر حتى تنفقوا. فاللي معهوش فلوس لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله أو لا تكلف نفس إلا ما آتاها، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. هتأكد بسم الآية. سيجعل الله بعد عسر يسرا. هجيبها بس بسرعة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. لينفق ذو سعة من سعته، ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله، لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. وربنا آتاك كتير قوي من مواهب، من ابتكارات، من طاقة، من قوة، من إبداع، من قدرات، من مهارات. سيجعل الله بعد عسر يسرا. حلو كده؟ بس المهم تنفق. فبدأت أعمل عشان الناس تنفق وتنطلق، أعمل معلومات، وأحيانا بعض الكورسات بسرب منها معلومات في الفايلات اللي بتبقى اونلاين على اليوتيوب او الكلام ده، عشان اللي هينفق ويقعد يقرا وينفق من وقته ومن جهده ويقوم يطبق بصدق يبدا يجني الثمار. فلما يبدا يجني الثمار يبقى معاه ماده، فهو طبق صح. اذا الكورسات المكثفه المتعمقه لما هيدخلها هيعرف ساعتها يستفيد، لانه استحق، ماسك التراك المنطقي. وجربت في مرة أعمل إهداءات وشفت العجب، لأنه غير مستحق أصلا، لم ينفق فلم يستفد. عشان كده يمكن عملتها دايما، قلتها لكم كذا مرة، إن أنا حتى الناس اللي عندهم يعني الدخل، أنا ما بحبش أسميهم ذوي الدخل المحدود عشان ما أحطش قناعة، عنده ظرف ما مؤقت والدخل اللي عنده مش اللي هو يريده في الحياة، عامل لهم هم، ودي بيني وبينهم وبين ربنا، تخفيض كل اول يوم في الشهر. يمكن هيتغير زي ما قلت لكم كمان شهر او 2، هغير الميعاد وهعلن عنه لمده 24 ساعه. انك لو دخلك اقل من $300 هتدخل تاخد اول دوره، اللي هي البدايه اللي هتقفز بيك، اللي هي قوه كلمه التفكير، وتخلي حياتك تبقى جنه لما هتطبق وتتدرج للاعمق والاعمق والاعمق، لان هي ليفلز، ابتدائي، اعدادي، ثانوي، فتاخد حاجات اعمق تعمل بيها حاجات اكبر بكتير مما تتخيل. فالدورة واخد التخفيض فيها $35 فقط للي دخله اقل من $300. وركز معايا بقى، اذا حضرتك مش عارف تبذل جهد وتسعى بصدق امام الله انك تجمع مبلغ زي ده، قول لي بالله عليك هتخلي حياتك جنة ازاي؟ بعصاية سحرية؟ بالطاقة هتبقى طاقة هتطير؟ اذا كان مش عارف تطبق وتجيب مبلغ بسيط، يبقى هتجيب مبلغ كبير ازاي؟ وهتبقى عايش في الغنى والنعيم ازاي؟ فاللي بيسعى وبينفق لن ينال البر اللي بينفق، بس الاول بيبذل جهد. خلي بالك الانفاق معناه ايه؟ ببذل جهد ووقت. حلو، وقت دي انت مالك يا احمد النهارده؟ بتبذل جهد ووقت وطاقه وافكار والهامات، وتبدا تتحول الى ماده. ما هو اي حد بيكسب بيبذل جهد، بيبذل افكار، بيدي فاليو قيمه فياخد فلوس، يوم يبذل جهد وينفق على العلم معايا فياخد معلومات فيطبق، فيبدا الدخل يعلى ويتطور اكتر واكتر.
فيطبق اكتر، فيبدا يتدرج ويتدرج ويتدرج، فيبقى الدخل اعلى، فيلاقي مستوى اكبر، ياخد مستوى اكبر ويعلى ويعلى. فهي كده. فاللي بيتسرع ويجري عايز المستوى العالي الاول وانت لسه ما طبقتش الاول برضو غلط، ممكن تاخده وتقف. خد بالتدريج، ما تستعجلش. عشان كده انا عامل سيستم كده مش هتلاقوه في اي حته في العالم الا اللي بيقلد بقى. كنت انا اول ما عملته كان اول مره يتعمل في العالم. الكورسات الاساسيه، المنهج الرئيسي اللي بينقل نقله الحياه للدرجه الاعلى ويخليك تعرف تكسب فتاخد الاعلى، عامل فيه تخفيضات. من بعد كورس اختراق المجال الطاقي ما عادش فيه تخفيضات. المستويات العليا زي قوانين الاستحقاق اللي هتنزل ان شاء الله قريبا، لسه بقى يمكن عليها شويه وقت، والطاقه واللي بعده واللي بعده، دي مستويات عليا جدا. اذا ما كنتش بتطبق وبتنفق استفادتك هتكون قليله جدا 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 منها، فركز بالله عليك. يلا ناخد مين دلوقتي؟ قصه نجاح دلوقتي. الاستاذه هبه حسين من الاردن. يا اهلا بيكي. مساء الخيرات. مساء الخيرات والنعيم دايما عليك يا رب. الحمد لله. دي بس تعريف عنك كده، عرفينا عنك واحكي لي ايه قصتك مع الطاقه ومع النجاح. انا هبه من الاردن. طبيعه عملي هي مع الاعمال الانسانيه او مع المنظمات غير الربحيه. تمام. اشتغلت فتره طويله، كانت مرت علي 5 سنين شغل متواصل. كنت اخذ وقتها اجازات بس مش كثير، يعني كثير. وصدفت انه راح ينتهي مشروع. كنت في هاي المرحله، يعني مره انا بظروف شخصيه كثير تعبانه، وكانت من جزء منها كان عندي انا النتف العصبي، بنطف شعري. النتف العصبي. ومن من فتره طويله كثير، يعني ممكن بعد وانا بالجامعه مرات بدت معي. كان خفيف ولا بدا يحصل في اماكن ما فيهاش شعر في الجسم؟ بتشيل لغايه ما الشعر يروح ولا خفيف؟ لا لما الشعر يروح. يعني مرت علي فتره شعري كان ما فيش كثير شعر صراحه. بعدين بلشت اشتغل على حالي، رحت على كذا طبيب وكذا هيك. بعدين خف شوي، ما بقول لك ما خف، بس مرت الظروف اكثر واكثر. هي فتره بعد ما اخر فتره، يعني بس اجيت اترك الشغل. كنت انا مخنوقه، واصله لمرحله خنقه من الحياه، مش قادره اتحمل إشي. بلش عندي التحسس من احتقان بالأنف، بالعين، حتى بالجلد صار. يعني كنت مرات زي الشوكة بكون عند رقبتي. فصرت أدور أشوف كمان الناس، المجتمع كمان اللي عايش فيه، مثلا يقول لك انت ليش لسه ما اتجوزتي، انت مش عارف ايش، وفتنا على هاي الاشياء. معمول لك ومو معمول لك ومش عارف ايش، وروحي على شيخ. هذه كثير مرات فيها طلعت فيها كمان. شحن طاقي سيء، الله يسامح اللي بيعمل كده كثير، لدرجه وصلت لمرحله انا خنقت، بدي حل. دخلت كذا مره على اليوتيوب. كنت أتفرج لك برنامج قوة الكلمة، أو خلي الكلمة معنا. بلشت بفيديوهاتك ختمت كل اليوتيوب. دخلت على الانستغرام. ربنا يوفقك يا رب. بعدين الله يسعدك يا رب. بعدين دخلت على، وطبعا كنت أخذ أدوية الحساسية، كنت أخذ يعني من كريمات، من بخاخ للأنف. كمان كنت بتاخدي البخاخ كان أنف ولا بتاع الفم ده؟ أصل أنا أخدت أنا في حياتي تبع الأنف. الأنف. تبع الأنف. أنا قبل ما أدرس طاقة كنت باخد بتاع الفم، والأطباء دول هتعيش بيه طول حياتك. ايوه، هو قالوا لي نفس الكلمه لما قال لي الدكتور، قال لي يا اما تضلك تاخذي هاي الحبوب شوي خفيفه لانه فيها الكورتيزون خفيف، يا اما تضلك على البخاخ الانف. وغير الجلد صرت لازم يضل عندي هذا كريم الجلد. كمان جفاف بالعين، ومع التحسس جفاف بالعين، ولازم تكون عندك فترة الجفاف وما تتركيها طول حياتك لأنك عم تشتغلي على لابتوب. بلشت أشوف شغلات عن الطاقة. أنا بعرف موضوع الطاقة الإيجابية وهاي الأشياء وكيف الإنسان احكي لي، كنت عارفة معلومات إيجابية ولا كنت داخلة كده فاكرة عنها معلومات خزعبلية؟ لا. طب حلو، ما كانش حد مشوش لك فكرك؟ الحمد لله. لا هلا بيضحكوا علي، يعني دائما مرات بيقولوا لي طب حلو. والله العظيم بصي يا هبة، والله الذي لا إله إلا هو،
ان انا بلاقي اللي بيحضروا الكورسات، وانا حضر معايا الاف الشباب من اول ما بدات اعمل دورات الطاقه، بيبقى اللي كان نقي مع ربنا وفي صله صادقه مع الله، ربنا بيحميه فما يشوفش تشويشات، فبيجي يتبين وبيستفيد. واللي فعلا لا يستحق تلاقيه سمع كلام سلبي ويفضل بعيد. انا والله العظيم وانا بحلف بالله في ناس بتجيلي بتقول لي انا بيبكوا بدل الدموع دم، انا من 6 سنين سمعت وقعدت اشتمك وقعدت بعتبرها خزعبلات، ودلوقتي لما فكرت والدنيا باظت جايه تبين دلوقتي، وندمان على ال6 سنين اللي فاتوا او ال7 سنين، لو كنت طبقت كان زماني بقيت فين دلوقتي. ففعلا بيكون هو بينه وبين ربنا شيء، يا نفاق يا حاجه بيعملها سيئه في الخفاء بتمنعه عن هذه الحسنات او الاشياء الايجابيه. كملي. صح. فبلشت اشوف اشياء عن الطاقه، فتحت عيني على موضوع. انا عايشه في بيئه كثير بتصدر احكام على العالم، على الناس. صار عندي اكثر وعي اكثر على موضوع الاحكام، افكر بالناس اكثر، اكون خلص حياديه اكثر، ما اخذ الموضوع بتحسس. فهمتي ليه كل شويه لما الناس زهقت مني بتكلم على الاحكام؟ لانها اكبر مدمر للطاقه موجود في العقيده الاسلاميه، مش عايز اقول الدين، في كل ما يتكلم في الدين الا قليل. بيدمروا الدنيا وبيدمروا من يتبعوهم بالاحكام. كل شيء. اكتر حاجه بتدمر الطاقه في الجسد هي الاحكام. كملي. صح. كنت كتير بتابع ابراج، بطلت اتابع ابراج. حبيبه قلبي لك اياها الابراج، برج البراجنة. والله العظيم لما حد يقول لي برجك ايه اقول له برج البراجنة. موضوع الابراج، الاحكام، موضوع شغله ثانيه كمان وعيتنا عليها صراحه، هي كمان لها اثر طاقي علينا، اللي هي انه ناخذ شيء ببلاش. ادفع عشان تاخذ هاي الخدمه. عقليه الفقير صراحه. معلش اقول جمله بتزعل ناس مني، بس هي حقيقه الشحاته المعلوماتيه. انا ببصم لك فيها هذه، انا ببصم فيها كثير. بلشت شوي سبحان الله. قلت خلص انا على شهر 4 وصلت لمرحله هيك خلص خنقه. كنت احكي مع حدا من اخواني قلت له انا بشهر 4 بدي انزل على دبي. صح موفره شويه فلوس، قاعده بلا شغل وموفره شويه فلوس، لا انا بدي اروح فيهم على دبي. ومنه انا زرتها بالمره دبي وهيك، قلت خلص هيك تستعيد الذكريات، وخصوصا مع والدي الله يرحمه. فقلت خلص انا بدي اروح. ايش يا رب. فسبحان الله اجت كورونا وصارت اونلاين زي اللي اجى. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. سبحان الله والله سبحان الله. يعني صدقت الله فصدقك الله. سبحان الله. هي هذه. فكيف صرت تؤمن أكثر إنه كل ما بتكون صادق مع رب العالمين وحتى مع الناس الله بيصدقك بأمورك بالحياة، بتتيسر أمورك بطريقة سحرية. طب انت كده واخدها بقى لك سنة، ودي عملتي ايه بقى في السنة دي؟ بالسنة هذه أول إشي بلشت أطبق. قلت لازم أطبق 3 شهور متواصلات، ودخلت على رمضان. في تمرين النور كان عبارة عن السحر برمضان، كنت أطبقه. كنت ثاني يوم هيك أصحى كيف اللي أنت كثير مرتاح. أنا طبقت كل الأشياء اللي كانت من الهيلينج، من المانيفاستو، إيه النتائج اللي حصلت؟ كلها طبقت. هلا في شغلة كانت أول شغلة كانت عندي اللي هي كانت في عندي علاقة شوية مع حدا مش كتير. بلشت أطبق تاع الحب هذا. إصلاح العلاقات. وصدفة سبحان الله إصلاح العلاقات. وصدفة صارت مناسبة عندها وقلت خلص أنا بدي أحكي معاها وعيد عليها وبارك لها وهيك شيء. وفعلا حكيت معاها ولا شيئا لم يكن. يعني كان في آخر شيء مرة بيني وبينها كان في شوية صدام. مش من جهتي والله، أنا مش من الناس اللي بحب كتير مع الناس اللي يكون في عندي صدام، بس أنا كتير مرات في ناس كتير هيك بحسهم كتير هيك سلبيين، فهيك باخذ منهم شوية فببعد لحد ما هني برتاحوا. لا ما هي ماشي كمل. أنا مش فصارت إنه فعلا حكيت معها ما كان في أي شيء الحمد لله. الحمد لله. بلش طبعا الأدوية أنا وافتها من بلشت أخذ التدريب. وكان بيني وبيني تحدي، أنا بدي أوقف كل الأدوية وأشوف النتائج إنه كيف بدها تصير معي. سحر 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 سحر. أنا من سنة ما أخذت لا دواء تحسس
ما اخذت لا بخاخ ولا اخذت اي شيء. الدواء الدكتور اللي كنت نفس بتتابع معاه الشعر قال لك ايه؟ نسيته. انا بس باكد عشان بس الناس احيانا هم بيتكلموا مش واخدين بالهم. يا جماعه ركزوا معايا خليكم. اذا انت بتتعامل مع دواء وطبيب بيشرف عليك ووصف لك دواء، اوعى توقف الدواء من نفسك. الطبيب اللي بيتعامل معاك هو اللي بيشوف النتائج، وانت بتطبق النتائج وبيبدأ يحصل تحسن. هو بيشوف التحسن وبيعمل لك خطة لإيقاف الدواء. الكلام ده خطير بالله عليكم، فركزوا معايا فيه. كمل يلا. طبعا اكيد انا باكد عليك على وحسب الحاله، بس انا كنت عارفه حالي انه الموضوع لا احنا ساعات في العمليه اقول لك انا وقفت الدواء، بس انا لازم ابين لهم بروسيس مشي ازاي، عشان بس ما حدش يفكر ان انا بمزاجي وقفت الدواء. لا انا كنت عارفه عن موضوع نفسي. انا عارفه تمام. الموضوع نفسي، ضغوط، طاقه، ايه الجو اللي حصل بعد كده كنتائج؟ كنتائج فرق كتير. اول اشي على المستوى الشخصي، اخذت لقيت شغل، علاقتي بناس كتير تحسنت، نفسي انا مع نفسي لما اجي مرات اطلع على حالي متضايقه. هديبه في كان كتير فرق. بقيتي حماله تاني خالص يعني. كان في فرق في حد حتى لي خالص. ربنا يوفقك يا رب دايما. جد شكرا كتير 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 كتير، جد تغير كتير. ايه الحلم الكبير اللي انت ماشيه في التراك فيه دلوقتي؟ انا بس عايز اقول لك معلومه واقول لكل حد واخد معلومات عن الطاقه قريبا، لان انت سنه يبقى لسه في التراك في البدايه يعني. في البدايه لما حد بيدرس الطاقه ويبدا يطبق، بيبدا لما يكون عنده امراض كعضويه او مشاكل نفسيه او صعوبات في الحياه في العلاقات او في الماديات، بيكون هو تحت الصفر كده. فمع تطبيقه بيبدا يطلع من تحت الصفر الى الصفر. دي بتاخد لها 6 شهور الى سنه، سنه ونص، على حسب انت كنت بعيد عن الصفر قد ايه. في بعض الناس ممكن ياخدوا سنه ونص لانه كان بعيد قوي تحت الصفر. بعد كده مع التطبيق سنه كمان، بعد سنه ونص يبقى كمان سنتين، سنتين ونص، بيبدا يجني ثمار اعلى. تالتة الرابعه بيبدا يحصل طفرات مذهله في حياته. طب هو اصلا لو داخل من غير ما يكون عنده مشاكل، بيبدأ يجني الثمار الإيجابية من أول تطبيق بعد 4 5 6 شهور. وصلت كده؟ يبقى هي لو أنت داخل تحت الصفر، بحسب بعدك بتقعد تطلع تقرب من الصفر، ثم تبدأ ترتقي بعد كده. فالمهم إنك تبقى مركز وبتطبق صح عشان تجني ثمار إيجابية إن شاء الله. قولي لي إيه الحلم الكبير اللي أنت شايفة نفسك فيه وماشية في الاتجاه ليه؟ هلا الحلم الكبير إن شاء الله كبر أكتر مع شخصي أنا، إني أكون شخص من عمال الأرض، أكون شخص مساهم أكتر. ممتاز. ساعد الناس أكتر. خليها عمر البشر. يعني اكتشفت نفسي أكتر إنه أنا أز ليدر كتير حلو مع التيم تبعي. طب ليش أنا ما أدرس إشي بالليدرشيب؟ حلو، الله عليك. والله ليش أنا ما أدرس هذا؟ صار الكونشس عندي كتير عالي، صار وعي كتير عالي، صار تركيزي كتير عالي على الأمور. صرت يعني أخذ القرارات بطريقة مش زي أول هيك باخذ وقتي. فاكرة؟ أيوة كنت لسه أقولك أهو، اللي مش فاهم طاقة دايما بيتردد، بيكون قلقان مش عارف وعنده قلق، ويسأل حد ويسأل التاني ويلاقي رأيين يتلخبط. اللي بيفهم وتتنظف مراكز الطاقة بتاعته، الإدراك بيعلى، فبيقدر ياخد القرار بحسم وبصورة قوية. وبعض الأحيان كنت أعمل أشياء والله إنه أنا ما بعرف إنه هاي هيك لازم تنعمل بصراحة، فباجي بفكر صح يمكن هيك بتنعمل، بعملها بتطلع صح. الله عليك. غير هيك كتير كورسات عم باخدها بتيجي معي بالطريق، سبحان الله بكون داخلة على موقع تيجي باخدها بديسكاونت 50%. الله، ممتاز، حلو. أشترك بمواقع كتير والله بشغلات رزق حلو بكتير مواقع، سبحان الله بكون داخلة فيها هيك، بكون شايفه مرة، بكون شايفيته مرة إنه والله $100 أرجع مرة تانية ولا $50. الحمد لله. شغلات يفتح عليك دايما والله العظيم. حلو والله ممتاز. في كورسات كانت $1000 والله أخذتها تقريبا $350. الحمد لله، وفقك الله دايما. والله حتى بقولهم يعني الله يسعدك يا رب، شكرا كثير لك. خليني هقول هختم معاكي عشان هضيف معلومات بعديكي بقى كده. عايزه تضيفي حاجه تانية؟ حابه احكي لك شكرا كثير. ربنا يخليك يا رب. خدوا كورس الطاقه واشكري نفسك عشان انت طبقتي ولمستي النتائج.
اشكري نفسك الحمد اولا. لله الحمد لله. ربنا يوفقك يا رب. شكرا لنفسي اكيد. شدي حيلك يا ربنا يوفقك يا رب. يلا المفروض عندكم الفطار امتى؟ ميعاد الفطار امتى عندكم؟ ايه تفضلي تقولي ايه؟ ان شاء الله على الساعه 7:30. خلي الناس تسخى على حالها بالعلم، مش خساره انك تدفع على حالك وتتعلم، خساره انك تضلك قاعد ما تتعلم. هم بيدفعوا دلوقتي على الاحذيه والملابس والمواصلات والمكياجات والحاجات الخارجيه اكتر. والله بتقدر تدفع الاثنين، والله بتقدر تدفع الاثنين الحمد لله. والله بتدفع الاثنين. انا اقول لك قعدت سنه والله بلا شغل، سنه بلا شغل، وعندي كان انكم بسيط كتير. والله اني ما اخذت من السيفنج ماني تبعي الموجود عندي، والله ما اخذت منه شيء كتير الحمد لله. ضليتني محافظ على هاي، وكنت باخذ كورسات كتير يعني وانا قاعده وبلا شغل كتير. الله يخليك يا رب. الله يخليك يا رب. الله يخليك يا رب. شدي بطاقتك الحلوه دي. شكرا كتير لك. وطبقي وعايز اسمع كمان حاجات اروع اعلى للسنين القادمه ان شاء الله. ان شاء الله. يلا مع السلامه. السلام عليكم. كورس ان شاء الله وتجدد ان شاء الله. السلام عليكم. ان شاء الله باذن الله. ربنا يوفقك يا رب ان شاء الله. ان شاء الله. خليني هقول معلومه عشان في ناس كتير مش واخدين بالهم منها عن موضوع الشاكرات. الشاكرا هي الأداة اللي بتستقبل الطاقات اللي جاية من الخارج، لأن الطاقات متنوعة، في طاقات ذات ذبذبات أعلى وذبذبات أقل، وبالتالي بتاخدها وبتعمل فيها زي تحويل عشان تدخلها الجسد. حلو كده؟ النقطة الخطيرة ايه بقى؟ ان لو مراكز الطاقة دي او الشاكرات دي هي الملوثة، عارفين كلمة شاكرا انا بشرحها في دورة الطاقة بس هقولها دلوقتي سريعا عشان تفهموها، لان في ناس كتير ما يعرفوش المعلومة دي. كلمة شاكرا باللغة السنسكريتية القديمة معناها عقدة او حاجة كده دوار. عارفين لما بنكون في حوض وبنسحب منه المية بتلاقي في زي قمع كده عمال يلف يلف يلف. ايوه، هي العقده اللي زي العقده دي، اللفه دي لو في حبل وفي لفه بنسميها عقده، دي اسمها شاكرا. خلاص؟ فبسبب سريان الموجات الطاقيه والذبذبات في الجسد فبتتكون عقد، مراكز كتير للطاقه. اللي بيقول لك الطاقه مش في القران هفاجئك دلوقتي حالا، بس هي مسميات مختلفه. ها، مراكز الطاقه دي بقى بتتكون في اماكن معينه في الجسد. حلو؟ مراكز الطاقة دي بقى يتجيلها نفخ يعني طاقة إيجابية، يجيلها نفث يعني طاقة سلبية. هعيد تاني، يجيلها نفخ لما حد بيكون لو أنا مثلا بعمل جلسة طاقة لحد فبعمل نفخ لطاقات إيجابية في هذه المراكز عشان تشحن وتبدأ الخلايا والأعضاء المرتبطة بيها تاخد الطاقة، فتبدأ التشافي الذاتي يشتغل. يعني الطاقة مش هي اللي بتشافي، هي بتشحن، بتصحصح الخلايا فبرامجها بتشتغل. حلو كده؟ لما بيحصل نفث يعني طاقات سيئة بتدخل في مراكز الطاقة بتبدأ تحصل الأمراض وتحصل المصايب والتبعات السيئة. عشان كده ربنا سبحانه وتعالى علمنا في المعوذتين نقول من شر النفاثات في هذه العقد في مراكز الطاقة. وصلت؟ الناس اللي بيشتغلوا بالكلام السيء بيستخدموا هذه المعلومات بأغراض سيئة للضرر. والطاقة زي أي شيء فيها إيجابي فيها سلبي. ممكن حد يستخدمها للشيء السيء، زي ممكن حد يديك دواء غلط يموتك، أو حد يديك دواء صح يحصل لك تشافي. السكينة ممكن حد يقطع بيها ويستخدمها في الأكل والشرب وإنقاذه من حبلة يخنقه ولا أي حاجة، أو يموت بيه حد. فكل شيء في الكون له زوجين. فالطاقة ممكن تبقى نفخ يحيي ويدخل الخلايا روح ويشحنها لما تعمل التمارين صح، أو فيها نفث يكون من الشيطان أو من النفاثات في العقد اللي يعمل مصايب ويعمل كوارث. فالعقدة هي باللغة السنسكريتية هي الشاكرا عشان تبقى عارف يعني. المهم، فاللي أنا أقصده بقى لما أنا أكون مركز، حتى لو تفتكروا في الأفلام المصرية القديمة تلاقيه جايب عروسة كده وعلى مراكز الطاقة وبدبوس وعمال ينفث الطاقة السلبية. اسمع لاني. فالنقطة المهمة لما أنا أكون مركز بقى وفاهم إنها مراكز الطاقة دي هي عبارة عن مستقبلات وبتدخل الطاقة في جسمي وبتبدأ بحسب تلوثها أو نظافتها تعدي الطاقات. خلي بالكم عشان دي حتة خطيرة قوي. لو هي ملوثة، الله أكبر،
لو هي ملوثة الطاقة بتكون سيئة. قول لي بقى الفلتر اسود هيعدي لك ايه؟ ده لو هوا نضيف هيدخل اسود. فالإنسان اللي عنده طاقات ملوثة إدراكه بيشوه، وبالتالي لا يمكن أن يرى الحق حقا، ولكنه سيرى الحق سم في عسل. هو خلاياه سم، شكرته سم، فلا يرى إلا السم. دخله على أي حاجة فيها حق عكس ما هو متوارث عنده هيشوف السم. الدنيا سيئة. لما يجيله أفكار هتجيله الأفكار السيئة اللي لما يطبقها يحصل له الأسوأ في حياته. خلي بالك بقى لو راح يتجوز لأن شكراته سيئة، انتبه، الطاقات الإيجابية مش هتعرف تعدي، فالطاقة السيئة هتعدي، فهتتوافق ذبذباته مع ذبذبات الشخص، فبيسموها كيمياء، فهيتجوز اللي يطلع تيت مش عايز أشتم، ماشي؟ وبالتالي المشكلة إن عدم فهم هذا الموضوع بيدمر حياة الناس. وللأسف بقولها تاني وبكررها، موروثنا تم التلاعب فيه بكثرة، وصلت، وأنا دلوقتي يعني وصلت لها في برنامج رواعي يوم القيامة وهقولها الآن، وصلت بينا. معلش أنا هفترض قمة الإيجابية، مش هفترض سوء النية خالص. حلو كده؟ وركز في دقة كلامي. وصل بأمة تعدادها 1 مليار وشوية إن كذا شاب جايين من بلاد فارس، واحد عمره 18 والتاني عمره 14 وكلهم صغيرين، يعني ممكن يبقوا أصغر منك اللي بتشوفني، دخلوا وجم من حيث لا نحتسب، جمعوا كل ما هو متوارث وكنوز عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكل الروائع وكل خطب الجمعة. ويقال في كتبهم، سبحان الله ربنا مخليه كلها تتكشف، إن هم جمعوا حوالي 700,000 حديث، مسحوا ونسفوا وأخفوا قرابة 600,900 900 أو لا مش عايز ألخبط بقى الأرقام، استنى عشان أنا ساقط حساب. بسم الله الرحمن الرحيم. إيه اللي أنا بعمله ده؟ إيه يا أحمد عمال تعمله ده يا أحمد؟ أنا بس لما أكون مركز في الهوا التركيز بتاعي بيلخبط تاني. 659,000 حديث اتمسحوا واتلغوا معايا، ويطلع بس 4,000، والناس مبسوطة والناس رايقة وهو منفردا. أنا مش هسيء النية، أنا بحكي اللي حصل. يعني أنا كده عمال أحكي، دخل جمع كل اللي موجود، لغاه ومسحه وخفاه، وجاي من دولة كانت بتعدينا بقوة، ويطلع 4,500 بس وانت مبسوط. وبعدين خلاك لو احنا قلنا يا جماعة لا ده اللي في اللي هو طلعه غلط تتجنن، هو ماسح 695,000 حديث معايا. شوف الشقلباظات اللي حصلت في الوعي الجمعي بتاعت الناس، اللي حتى ما فكرتش فين خطب رسولك، الكنوز اللي كان بيتكلم فيها عن الطاقة. ده انا طلع عين اللي خلفوني وانا عمال امسك في كتب التراث، وعشان اطلع حاجة تكون عدت منهم من غير ما ياخدوا بالهم طلعت روائع ما حدش بيتكلم عنها وانا بشرحها في كورس الطاقة للأسف. فبالله عليك، ده انا بجيب سيرة الموضوع ده بتنرفز. هقول لكم ان شاء الله في اللايف بتاع اللي جاي سيكولوجية الرب وكيف تكون من أهل البيت، هحكي لكم، أو ربما اللي قبله، لأن أنا هعمل قبله سيكولوجية الابتلاء إن شاء الله. هو اللايف اللي هيبقى القادم بإذن الله، سيكولوجية الابتلاء. هحدد لكم الميعاد بإذن الرحمن قريبا، بس هيبقوا كده تستووا بعد سيكولوجية الذكر عشان بس المعلومات تتخمر وتبدأوا تحطوا خطة للتطبيق، ونريح شوية وقوم طالع بالفايل بتاع سيكولوجية الابتلاء إن شاء الله، نظرا لأهميته وللكلام اللي أنا بعتبره غير صحيح نهائي مدمر ناس كتير جدا في الحياة بسبب عدم وعي هذه المعلومات. ففكر كده، لماذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لو تعلمون ما أعلم من التكذيب والكذب، وان التراث الرهيب هيتمسح وهيتدمر وهيتحط بدله حاجات تانية تخالف كتاب الله.
لو تعلمون ما أعلم لبكيتم كثيرا ولضحكتم قليلا. عشان كده ربنا قالها في القرآن بالنص. الرسول هيقول يوم القيامة إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا بسبب ناس تانية. الله، أنا ممكن أشيل السماعة صح؟ بيقول لي هو المخرج عشان شكلها كده بقت سودة. اتفضل يا جميل، خلصنا الكلام مع الناس. طيب هجيب بس الآية عشان أقولها صح. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ويلتي يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. لقد أضلني عن الذكر، والذكر بقى بالمعنى اللي احنا شوف أنا شرحتها في 4 ساعات. وكان الشيطان للإنسان خذولا، ودي لعبة الشيطان في كل العقائد. وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا في سورة الفرقان. حلو كده؟ تعرف ايه اللي حصل بالظبط وليه بيتجننوا اول ما حد يقول لهم ارجعوا للقرآن. بس بيتجننوا لان هو المعيار اللي هيبين لنا اي تخاريف واي اكاذيب حصلت. وخلي بالك انا لسه احسن النية، انا بحكي اللي حصل. قد يكون اجتهاد مخطئ، قد يكون هو قاصد، قد يكون حطوا عندهم من الحضارة الزراتشتية ولا المجوسية بتاعتهم، الله أعلم. المهم ده اللي حاصل اللي انت مؤمن بيه. إلا بالله عليك كده روح دور كده، وأنا قلتها في الحلقة اللي فاتت، رواة القرآن حفص عن عاصم، شوف البخاري قال ايه عنهم، وشوف مسلم قال ايه عنهم، وشوف النسائي قال ايه عنهم اللي هم عاملين الحديث. تبدأ تديك فكرة بالظبط ايه اللي حصل وهم كانوا جايين يعملوا ايه. أراك بألف خير. سلام عليكم.